خليني أنا أرحب بكم مشاهدين لصوت الشعب. السلام عليكم. خليني أقدم تحية لناس المشاهدين في الفيسبوك، وأيضا لناس المشاهدين في اليوتيوب، وناس المستمعين في كلاب هاوس. السلام عليكم. أنا سعيد إنه أكون معكم في الحلقة بتاعتنا الأسبوعية الليلة. كالعادة طبعا مفروض يكون لنا حلقتين، لكن الظروف ما سمحت امبارح، ولذلك قدرنا نعمل الحلقة بتاعت الليلة. بعد ده قنينا نلتقي تاني إن شاء الله الأسبوع الجاي. I know في Clubhouse there is a lot of things going on. Very unfortunate. أنا ما كنت في Clubhouse الليلة، جيت بس قبل شوية and then open voice to the people forum, but I can see there is a lot of rooms بالنسبة ل what happening في جنوب السودان بالذات. what happened 2 days ago في Central Equatoria، منطقة بتاعت خور غلطان. في مقام الأول خليني أرحب بكل المشاهدين من أبناء جنوب السودان بكل المقامات بتاعتكم السامية، ناس المشاهدين الآن، وبرضو ناس اللي تجي تشاهد الحلقة لاحقا إن كانت في فيسبوك ولا في يوتيوب ولا في كلاب هاوس. وبداية الحلقة أنا أحاول نقدم تحية خاصة لشعب جنوب السودان المصابر داخل الوطن وكذلك خارج الوطن. أنا بحييكم تحية الشرف والكرامة، وهي تحية المجد وتحية النضال. تحية تانية برضو نهنا أنا نقدمها لجماهير شعبنا داخل مخيمات الأمم المتحدة في جوبا، في ملكال، في واو، في بنتيو، وكل المتشردين في الولايات العشرة، وكذلك 3 إداريات. لا ننسى أيضا أن نبث تحية بتاعت الصمود لأبناء شعبنا داخل مخيمات في يوغندا، في كينيا، في إثيوبيا، في السودان، في إريتريا، في مصر، وكذلك العالقين في ليبيا. لكم تحية شرف وكرامة. أيضا نقدم تحية لكل المناضلين داخل البلاد وداخل الأحراش، وكذلك خارج جنوب السودان الجبهة الأولى في مواقع بتاعة التواصل الاجتماعي. خلوني برضو ماشين نبدأ الحلقة نرسل تحية بتاعة تهازي للأبرياء من أبناء جنوب السودان لهم ضحايا بتاعة فشل بتاعة الدولة في بناء بتاعة الدولة، وفشل في حماية المواطنين، وفشل في خلق الاستقرار. بنرسل رسالة بتاعة تحازي للناس اللي فقدناهم في خور غلطان، وكذلك نحن بنفقدهم يوميا في كل الولايات العشرة و3 إداريات بتاعة جنوب السودان. واقع طبعا في جنوب السودان معقد جدا. وقبل ما نحن نبدأ الحلقة بتاعتنا بتاعت الليلة، لأنه معلش ده حلقة الواحدة بس في الأسبوع ده، في قضايا كتيرة مفروض نجيب فيها، لكن وبنحاول إنه نعمل علينا في خلال الحلقة بتاعت الليلة، نحاول نتطرق على جل القضايا وندي فيه راينا اللي هي راي بتاعت منصة بتاعت صوت الشعب. أنا في صوت رسلوا لي واحد قبيل ولا امبارح، actually I'm sure ده صوت بتاعت بيشوب سانتو لو أنا ما غلطان كده. أنا let me play it. لو في زول بيقول ده صوت، أنا بعرف ده صوت منو بالضبط، but ناس ممكن يكتبوا تحت. You will support them and you are supporting them. You are saying, oh yeah, every day, one they kill your parents, they kill your mothers, they kill your children, they destroy your villages, and you say, oh yeah.
Is it not like that? You who are This dominating. is Santo Mush. Must be the one supporting these people. Yes. Why? Why? Can you not question yourself? Can you not say, look? انتوا اتعرفتوا على الصوت ده صوت بيشوف سانتو مش كده ولا ده صوت بتاع زول تاني؟ يعني الناس المستمعين في كلاب هاوس وبرضه مشاهدين في يوتيوب وايضا في فيسبوك. I cannot support a regime. اتمنى الصوت يكون واضح. داير نبدا بيه حلقه بتاعتنا بتاع الليله. الناس المشاهدين فيسبوك وفي يوتيوب والمستمعين في كلاب هاوس لو الصوت ده واضح ليكم اكتبوا لي تعليق تحت. خلينا هو اقل كم دقيقه but listen to it as a beginning of our episode tonight. That kills his own people. That's why Jesus died. He died because of this. How can you support injustice? But anyway, I know that you people are not suffering. No? You have a lot of money. You are happy. You are enjoying. You are being paid every month dollars. And you are sleeping very well. Is it not like that? Eh? You are not even hungry. You are eating 5 times a day. And the things in the market are very cheap. You just buy with anything you eat. Muskila? This is the country you fought for. This is the country your fathers fought for. This is what you are supposed to live. This is how you are supposed to live. It is unjust. It is unjust that our people are subjected to degradation, to suffering, to death, for crime they have never committed. For a crime they have never committed. You suffer hunger for reasons that are not even clear. You work, you are not paid. You are paid, you put your money in the bank, the money doesn't come out. It stays in the bank. You go to the village, you are killed. You want to go and cultivate, you are killed. You want to go and take care of your cows, the cows are bombed. وقبل ما اننا نمشي قدام لو انتوا استمعتوا لتبشير بتاعت بيشوب سانتو انا ما بعرف لو كان ده يوم الاحد بتاعت امبارح لانه الفيديو الصوت ده رسلوا لي امبارح وللاسف مرات نحن بنرسل حاجات لكن ما بكون في يعني description لانه الصوت ده كان 200 وكده لكن also the voice it is relevant للسيتويشن بتاعتنا بتاعت جنوب السودان الليله ونحن ماشيين نناقشه. in addition to that قبل ما نمشي قدام خلال الحلقه بتاعت الليله انا احاول اتطرق على كلام بتاعت جنرال كول مانيان اول امبارح في صلوات بتاعت بيشوب في جوبا اللي هو ذكر انه الجنوبيين المشكله بتاعتنا في جنوب السودان ما مشكله بتاعت قبليه ده مشكله بتاعت كسل وانه ناس شباب ما داير تزرع والشباب ما داير يشتغل والجنوبيين ما داير ياكلوا فروك اللي هو غوانجا الجنوبيين ما داير ياكلوا كلاب. انا ما بعرف لو كول مانيان دينكابور قاعد ياكلوا فروك ولا قاعد ياكلوا الكلاب. I think that is not something كول مانيان want to force جنوبيين انه لازم ياكلوا غوانجا وياكلوا كلاب وياكلوا الكلام اللي هو كله ذكره ده because it is a personal choice. ده قناعات شخصية. أمريكا هسه أنا قاعد في أمريكا أنا هسه قاعد في أمريكا ده. لما تمشي المطعم بتاع تشاينيز the American people في البلد ده ما بياكلوا دبايب ما بياكلوا الغوانجا ولا بياكلوا الكلاب إلا تشاينيز يا بياكلوا حاجاتهم ده. وأنا داير زول في لايف فيديو ده أكتب لي هنا لو في مثلا أنت مشيت أي مطعم بتاع تشاينيز وشفت الكليب. أنا شخصيا أنا قاعد أمشي from time to time بمشي Chinese restaurant لكن لأنه طبعا ده مأكولات حاجات يعني خاص بثقافة بتاعت مجتمع معين وعرق معين
لكن لأنه نتيجة الجهل وتخبط والتكبر في السن، الكبر في السن، والناس دي وصلوا الحالة بتاعت الدروشة في العقولهم و they become very confused. عشان كده الكونفيوجن الموجود في سلوكياتهم دايرين انه الجنوبيين they supposed to go into that. I'm going to address الحاجات دي كلها ليلة. عشان كده انا يعني كلامي قاعد اسمع كلام بتاع مقطع بتاع بيشوب سانتو because هو is very honest. هو صادق جدا. بيشوب سانتو هو صادق وهو امين مع نفسه. And I thought انه كل من young being political advisor بتاع senior political advisor بتاع senior advisor بتاع president Salva Kiir, he should be aware of the security situation في جنوب السودان. But it's good, there is people, they still they can say the truth. Whatever you like it, you don't like it. في ناس في جنوب السودان they still respect it, and also people still have faith in them, like Bishop Santo اللي هو قادر يجي يقول للجنوبيين انه ما قادر تزرع لانه في مشكله بتاعت security. انت ما قادر تعمل اي حاجه لانه في مشكله بتاعت امن. كان انت مشيت زراعتك والزراعه بتاعك ده قام، يا جا بقر اكل الزراعه بتاعك، يا جا زول تاني غلى شال الزراعه بتاعك ده بالرجاله. And you guys there example بتاعتنا في على النيل. لو انتوا لاحظتوا لو مشيتوا مسكتوا من ملكال، انت مناطق بتاعت شالو ده كله في شرق النيل. مناطق امسك من منطقه بتاعت ماكال وناس اوغود وناس بادي لادي ما تصل فشوده الجال الغربي الشرقي بتاعت فشوده الشلو. اول حاجه ده مناطق شلو بيعملوا فوقهم زراعه. في مناطق عندهم شلو عنده فوق بقر فيه. ليله دي ما قادرين ليه؟ لانه ميليشيات بتاعت مسلوم القاعدين في الاريا دي والميليشيات بتاع حمايه البترول، ميليشيات بتاعت جين بتاعت سلفا كير they keep targeting. خليك من كده. شلو طبعا they are related للسمك، ودي واحدة من الآليات بتاعت الحياة بالنسبة للمواطن بتاع شلو. الليلة ده انت من الصعب جدا انك كشلو تمشي تصعد جوا البحر، لان انت لو مشيت صعدت ممكن تلقى يجيك في راسك وتموت ساكن. with this situation still كل من يان بيجي بقول للجنوبيين قالوا انتوا ناس كسلانين. ليه؟ لان انتوا ما قادرين تشتغلوا ولان انتوا ما قادرين تاكلوا كلاب. We'll talk about حاجة في this tonight. But thank you, Bishop Santo. Thank you for actually speaking out on behalf of the silent people of South Sudan, on behalf of the oppressed. Let's continue listening. Share the live video Nasa Gadi Facebook and also YouTube. These are the things that took Jesus to the cross. These are the very things that made Jesus to die and to suffer. Sacrifices are needed, yes. More from us today than before. We are in an era where powerful leaders are happy when they kill the innocent people, when they destroy villages, when they destroy the life-saving infrastructures. They are happy when they destroy the schools. Last year in our school, our church school in Mogiri, during the exams, they brought cows, and the general there ordered the cows to be taken to the classes, and the children are sent away. They have to miss the primary examination because cows were in the classroom. So you can see how intelligent the cows in South Sudan. They even go to class to learn arithmetic. It looks like the value of justice, of peace, of honesty, and of love is fading away from us. And cruelty is taking shape. Cruelty is taking root in our own eyes, and we are seeing. خلينا نقيف على كده لانه نينا نرجع لبعض الاصوات بعدين بتاعت كول منيان و the rest of some people actually want to quote their voices وكده. لكن انا داير اقول شنو لكل شعب بتاع جنوب السودان اللي انتم مشاهدين
للحلقة. بيشوب طبعا سانتو هو بيشوب بتاع كنيسة كاثوليكية. والحاجة الكويس جدا في بيشوب سانتو انه ظل متمسك بالمبادئ بتاعته الكاثوليكية والمبادئ بتاعته الدينية، لأنه في يومين ديل الناس بيقوا شغالين بمصالح بتاعتهم، والحقيقة ذاته بيقى في حالة بتاعت مشكلة في جنوب السودان. لكن ستيل بيشوب سانتو والغير من القساوسة قادرين يجي يقولوا للأسد في عينه إنه أنتوا اللي بتعملوا ده غلط. لو سميتوا بس أنا خليني أقتبس كلام بتاع بيشوب سانتو قبل شوية، إنه جنوبين رغم إنه الحكومة دي حكومة بتاع جنوب السودان SSPDF قاعد يقتلكم والSPLM بيقتلكم، ولسه الجنوبين قاعد يقولوا SPLM وياه. طبعا ده معادلة في متناقضة جدا، مش معادلة متناقضة جدا، ومن الصعب ذلك انك انت تستوعبه، because نفس الشعب SPLM الحاكم في جنوب السودان ونفس النخب الحاكمين ونفس الناس اللي بيقتلوا الجنوبين ذاتكم هسه بيقتلوكم ديل ستيل جنوبين لسه في حالة بتاع غيبوبة. انا زي ما انا تذكروا قبل كم يوم لما جبت شغلت لكم صوت بتاع كول بول السكرتير العام بتاع SPLM دكتور كول بول، لما نو كان قاعد يتكلم في مؤتمر بتاع سنتر الاكواتوريا، وقاعد يقول انه وكلم مع واحد امبارح واحد من الناس الكبار، والزول الكبير ده قال له اسمع المنظمات ماشيين ينسحبوا من الجنوب السودان، وانا بيجي برضه part of our topic today. قال المنظمات ماشيين ينسحبوا في جنوب السودان. قال انا قلت للزول ده، قال ده انجاز بالنسبه لحركه الشعبيه، انه المنظمات طالعين ده انجاز. خلينا نزادنا نرجع للحاله بتاعت التراديشنال اللي كنا فوق قبل الاستغلال بتاع جنوب السودان. what caught my attention is what لما هو قال الكلام ده، الرمم والكموم القاعدين في المؤتمر واللابسين الاحمر في جوبا قالوا SPLM وياي جنوبين كده جاس كده let crack our mind a little bit. let make sense to ourselves كشعب بتاع جنوب السودان. imagine ده بخلي زول زي ما عشان كده قبل شويه بيشوب سانتو قاعد يقول للجنوبين طبعا ما عندكم مشكله، جنوبين you are not being killed, you are happy، انتوا قاعدين تصرفوا مرتبات بتاعتكم وكل شهر مرتب قاعد يجي and you guys are having a good life و the market is not high, everything is okay. كلهم بيجي مامون قالوا لا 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 وكده تمام مالكم. ما ده نفس الناس اللي بيمشوا دار بتاع SPLM والامين العام بتاع الحركه الشعبيه يقول لهم اسمع مستشفيات في جوبا، وانا جاي لحاجه ده مستشفيات في جنوب السودان يكفي ليه؟ لانه الدعم بتاع منظم المستشفيات جاي من انترناشونال كوميونتي، ويقول لك SPLM وياي جنوبين، يعني الجنوبين يرفع قال SPLM وياي. this is something مش ده حاجه صعبه جدا. يعني الجنوبين زانين ده نراجع نفسنا ذاتنا كجنوبين عارفين اوكي. انا وصلت لغناء انه كثيرين من الجنوبين في جنوب السودان محتاجين للدكتور بتاع المنتل هيلث. 3/4 بتاع الجنوبين المخ بتاعهم ده ما تمام خلاص is not function well، عندهم حاله بتاع نفسيه، عندهم نفسيات. الجنوبين عديل محتاجين لحاله بتاع المنتل هيلث، لانه that is not normal. زول يجي يقول للجنوبيين انه المستشفى ده ماشيين يقفلوا. يعني انت يا وهم انت ده الماين ده قروش في الاكاونت بتاعك انت ما هتلقى علاج. في قريبك لو ما انت مباشره في زول قريب لو انت قادر تسرق وتنهب وتعالج نفسك، في زول قريب بكره هيكون راقد في المستشفى في جوبا وبدق لك يقول لك اسمع فلان ده عياني انا دايرين قروش وبتقفل التليفون بتاعك. وانت نفس الزول اللي امبارح لما SPLM جنرال سكرتير بتاع SPLM قاعد يقول انه مستشفيات ماشيين يقفلوا في جنوب السودان، انتوا قلت SPLM وياي جود جاب. ده ما حاله الجنوبيين انتوا محتاجين تجيبوا فوقه ولا لا؟ ده نقطه. طيب في الحلقه بتاعتنا بتاع الليله زي ما انتم شايفين العنوان بتاعتنا نحن هنتكلم عن ساوث السودان crisis of health, peace and governance. والعنوان ده انا خدته كده ليه؟ لانه في جله من كميه من الاشياء I want to talk about it في الحلقه بتاعت الليله. عشان كده انا خديت العنوان ده بالشكل ده. ده جانب.
اللي دايرين نقيف عليه كلنا ونتفق عليه كشعب بتاع جنوب السودان، إنه جنوب السودان الآن قاعد يعيش وضع مؤقت جدا، وهذا الوضع المؤقت بتتداخل فيها عدة الأزمات، يعني ما أزمة واحدة كويس. وفي المقدمة بتاع الأزمات اللي عايشة جنوب السودان اللي هي الشاشة الأمنية، الشاشة بتاع الظروف الأمنية في جنوب السودان، ما في سيكوريتي. وده نقطة برضو ياخد مساحة شوية من النقاش بتاعنا بتاع الليلة، مش كده؟ ودليل على الكلام ده، دليل على إنه في مشكلة بتاعت سيكوريتي وفي مشكلة بتاعت الأمن في جنوب السودان، والنظام بتاع سلفاكير ما قادر يوفر الأمن الكامل والفرض السيطرة الأمنية لكل دولة بتاعت جنوب السودان وللشعب بتاع جنوب السودان. في أحداث متكررة بتاعت القتل وبتاعت الاغتصاب والمجازر. وانا وصلنا قدرت حصل لقناعة انه الجنوبيين طالما زول ما مات هو ذاته، it is not a problem انه people are dying every day and every night. انا وصلت لحاجة ده and it's kind of becoming normal بالنسبة للجنوبيين، انه الكيلينج وريب بتاعت نساء الأوامل والبنات الصغار، طالما ده ما أختك، وطالما المغتصبين ما مرتك، وطالما المغتصبين ما خالتك، بالنسبة لبعض الجنوبيين they don't have any problem with that. Are we agreeing on that كجنوبيين ولا لا؟ ودي ذاتها واحدة من العلامات بتاعت انهيار بتاعت الدول، ودي واحدة من العلامات بتاعت الانحطاط الأخلاقي للدولة، لأنه الإنسانية ما قاعدة تتجزأ. ولما تمشي للجامعات وبيدرسوا الفلسفة كويس، يعني واحدة من الأشياء اللي بيدرس هنا حتى في أمريكا هنا إنه في concepts، يعني لما نجي للwrong and right ناس ما قاعدة تختلف الحاجة ده كويس. الغلط ده غلط، ده concept، ده مفهوم، ده ما عنده علاقة. عشان كده بعض الفلاسفة هنا بيجي يقول لك اسمع، ده ما محتاج ما محتاج لكنيسة، انت ما محتاج ليسوع المسيح ولا محتاج لمحمد عشان يجي يقول لك اسمع عشان تقتل زول ده غلط. مش انت ما محتاج، لانك طبيعيا القتل ده كون تمشي تشيل الروح بتاع الزول تاني باي سبب من الاسباب اتسال غلط كويس. ده رونج، ده كونسبت، الناس ما قاعده تختلف في الحاجه دي. لكن لما تمشي للواقع بتاعتنا في جنوب السودان we are very selective كجنوبين. and I don't know إذا كانوا الجنوبين you guys are paying attention للحاجة دي ولا لا. ودي بالمناسبة عنده خطورة بتاع على المستقبل بتاع الدولة بتاع جنوب السودان، عنده علاقة يعني عنده تأثير كبير جدا على الدولة اللي اسمها جنوب السودان والاستمرارية existent بتاع جنوب السودان as an state. لأنه نحن لما نصل لقناعة يعني أسس الزول بتاعي بقتلوه، بالنسبة لجوك ده بالنسبة له يعني he got nothing to do with it. جوك he got nothing to do with إنه مثلا أهل الدول ده بيقتلوا. مش أنا مثلا لو قتلوا أهل جوك أنا بالنسبة لي يعني I got nothing to do with it. ما القتلوا ده ما زالوا بقى لي. وكمان هنا وصلنا لغانا أقول لك اسمع ده من قبيلة تانية يعني شنو يعني وزادوا أحسن زادوا يقتلوهم زادوا لأنه زادوا هم يا بيعملوا كده وبيعملوا كده. مش كده؟ أنا وصلنا للمرحلة ده كجنوبين. Let us be honest زي جنوبين. وصلنا للحاجة ده هسه كشعب بتاع جنوب السودان. even القتل بتاع الزول we reach a level بتاع to justify الحاجة ده إنه زادوا الزول ده زادوا حتى يستاهل زادوا يموت هو زادوا. أنا وصلنا للحاجة ده كجنوبين. but خلونا كشعب بتاع جنوب السودان ننظر في الجانب الآخر. في الجانب الآخر the side effect بتاعت الحاجة دي إنه طيب الكونتينيويشن بتاعت الحاجة زي دي كشعب واحد. لأنه الليلة نحن بنتكلم إننا شعبي في دولة واحدة. مش ما في خلاف إنه نحن شعبي في دولة واحدة. لكن لما تيجي تنزل على مستوى بتاعت الدولة، هل نحن فعلا شعب واحد كدولة؟ هل هنا نفس الإحساس الواحد ده؟ هل نفس لنا الإحساس بتاعت الانتماء للدولة بتاعت جنوب السودان؟ هل عندنا إحساس بتاعت الانتماء إنه اللي بيحصل في غرب الغزال people can react to it الناس اللي قاعدين في western Equatoria، وبيحصل في على النيل people في central Equatoria and the other state they can react to it. هل هنا وصلنا المرحلة ده؟ ولو وصلنا المرحلة بتاعت الانهيار الكامل للنسيج الاجتماعي في جنوب السودان، هل هنا وصلنا لأن زول من قبيلة تانية ده ممكن يتقتل بالنسبة لك
there is no problem. المرأة من القبيلة الثانية ممكن يغتصب أو ممكن يعني it is normal بالنسبة للناس إنه حاجة زي 8 نفر يغتصبوا امرأة واحدة، لكن لأنه ده ما من قبيلة بتاعك why do I care about it؟ مش why do I care about it؟ إنتوا لو حصل حاجة أدينا وصلنا لمرحلة ده في جنوب السودان. now جنوبين بنفسهم كشعب والتواطؤ بتاعتهم مع النظام الموجود، نظام بتاعت الحرامية ونظام بتاعت الفاسدين ونظام بتاعت اللصوص بقيادة بتاع اللص الكبير بريزيدنت سلفا كير ميارديت، انتوا وصلتوا ما الستيج بتاع التواطؤ. ولذلك النتائج بتاعت التبعيات الاشياء القاعد الان بتاع اللي بتجي الان هي نتيجة للواقع نفسها، ما جاي من بعيد، ودي ذاتها نابعة من النظام. مثلا لو انتوا لاحظتوا يوم 21 شهر 2 2026 سنة ده في قرية بتاعت بنكور في ولاية بتاعت جنجولة تجاه بتاعت منطقة بتاعت لونوير، SSPDF مشوا وهاجموا وقتلوا 25 مدنيا. برا من 25 مدنيا اغتصبوا let me play this video. معلش I have to I thought I downloaded, but let me just a second. Let me open my Telegram. A second, بس معلش. Yes, exactly. I hope الفيديو هنا أنا بس ما نزلته ولا نزلته في الكمبيوتر، لكن لأنه السيستم ده مختلف. لو أنت ما عملت داونلود أنا دايركم بس let us listen to this video ده. معلش يعني. Yep, let's listen to this. Hundreds of thousands of people have escaped with their lives from Jonglei State in South Sudan, many of them with stories they'll never forget. We've hidden the identities of these 4 women for their protection, each of them described running from village to village seeking safety. One told us armed men beat her with rifle butts so hard they broke her arm and killed her friend with a blow to the head. She says she's had no medical treatment. We fled to the fishing camp to find something to eat. Soldiers arrived there in 2 armoured cars and 3 pickups. In the evening of January 22nd, we went out to fetch water. Me and another girl were captured by armed men and beaten with rifles again and again. Fighting between government and opposition forces has escalated since December. Observers of a 2018 peace deal that ended the last civil war say it's all but collapsed. The deal ended 5 years of fighting between soldiers from President Salva Kiir's Dinka community and those from the Nuer community of his deputy and rival Riek Machar. Hundreds of thousands of civilians were targeted for their ethnicity. Both sides are now facing accusations of similar abuses. The women we spoke to come from Nuer communities in areas that were held by opposition forces that government troops recently attacked. One told us she was raped after walking for weeks with her 6 children. I don't know where my 2 eldest daughters have gone. I couldn't tell how many attackers there were or how many of them raped me. They beat me until I was unconscious. When I came around, I saw them and realized they are not from our side, they are from the other side. UN peacekeepers who were withdrawing troops because of funding cuts have reported a rise in kidnapping and sexual violence against civilians since late last year. This woman told us she was raped by 5 government soldiers and that she's not been able to breastfeed her daughter since. When they caught me, they raped me, and my children were crying. They beat my older daughter with rifle butts. I was found and rescued by some people later when I was unconscious. The army didn't comment on the allegations in this report. It's previously promised accountability for abuse. Okay. زي ما أنا قلت قبل شوية، خلينا نركز شوية. طبعا جنوبين بيجوا وصلوا حالة بتاعت لا مبالاة. And that is very sad, and also it is very dangerous to the future of the Republic of South Sudan. خطر على المستقبل بتاع الدولة بتاع جنوب السودان. Some of you, a little Lisa, you are very arrogant and also ignorant. We look into this kind of what happening and ignore it. لأنك أنت لسه في حالة بتاعت جنون بتاعت السلطة. أنت لسه في حالة بتاعت الغباء بتاعت السلطة.
So this kind of signs you will ignore them. إنه ده يعني إننا قاعدين في السلطة كفورسز ومشينا أي محل نحن ممكن نغتصب وممكن نقتل زي ما حصل اللي قاعد تسمعوا للمأساة الحاصل في حالة بتاعت حصل المرة اللي فاتت في جنجولين. Now أنا قلت لكم إنه الوضع ده هسه look how many South Sudanese react to الحاجة ده because بالنسبة للجنوبين لو ديل ما من قبيلة بتاع جنوبين they don't worry about الحاجة ده too much. The people worried about الحاجة دي then were and the other people also from opposition. Why? Because the ناس من قبيلتهم وديل أهلهم وفي ناس يعني they are immediate family لناس victims اللي انتوا شايفينه ده هسه مش look into الحاجة ده بس انتوا let look into ده وده اللي بيحصل من قبل النظام بتاع جنوب السودان. ده نقطة نمرة 1. النقطة نمرة 2 حصل المجزرة زي ما أنا ذكرت بعض الجرائم دي كلها و this just one of example of hundreds of mistake or crimes being committed by the forces بتاع SSPDF. Now زي ما أنا ذكرت إنه يوم 25 قتلوا 5 أصل هجوم وصور اللي جبناها هنا قبل كده بتاع مجزرة أطفال وكده والنساء. ده نقطة. يوم 1 شهر 3 2026 تم قتل بتاع 205 innocent civilians في منطقة بتاعت أبيمنم في الإدارية بتاعت روين في هجوم قام بقى فورسز بتاعت حكومة بتاعت جنوب السودان. حاولوا جزء منهم الأغبياء حاولوا إنه يقولوا إنه يا جماعة الزول الموصول من الحاجة ده معارضة في جنوب السودان، ده حركة شعبية معارضة بقيادة بتاعت الدكتور ياق مشار. لكن برضو في شرفاء من أبناء جنوب السودان ومن أبناء روين بما فيهم رئيس بتاع إدارية روين في جوبا مولانا تيجي عمل مؤتمر صحفي وقال هذه الادعاءات كلها كاذبة وكذب. ده الحركة الشعبية بقيادة بتاعت آيو بقيادة الدكتور ياق مشار ما عندهم علاقة بالمجزرة اللي حصلت. المجزرة دي السلطات بتاعت حكومة جنوب السودان وكانوا عارفين لأنه ده صراع بتاع النفوس. كان الحاصل في روين صراع بتاع النفوس إنه دايرين يطلعوا الحاكم الموجود ويرجعوا الناس اللي هم عندهم ميليشياتهم يا عندهم القدرة وقادرين يحرقوا السياسيين دي إنه يقتلوا منه ويخلوا منه. مشكلة عشان كده في البريزيدنت كير خاف إنه نكس الهجوم هيكون في وراب. the next target هيكون ده وراب. ولذلك رجع سايب الميليشيا ذاته despite إنه يدينه ملطقة بدماء بتاع الأبرياء في أبيبنا. أوكي ده نقطة. أنا هنا متواصلين في نفس الخط. يوم السبت مساء السبت الفاتت يوم 28 شهر 3 خلال شهر 1 لو انتوا قلت ذكرتوا أنا قلت قبل إنه يوم 1 شهر 3 بداية بتاع شهر 3 قاتلين 205 وكده كم كده من المجروحين في إدارية بتاعت روين منطقة بتاعت بيمنام. يوم 28 يوم السبت في المنطقة بيسموه خور غلطان اسم المنطقة بالنسبة للأهالي بتاعت المنطقة بتاعت سنتر إكواتوريا. على أعتقد بكون واحدة من المناطق بتاعت باريا but don't get me wrong I'm not sure exactly المنطقة دي تابعة لمنو لكن it is area في سنتر إكواتوريا اسمها منطقة بتاعت خور غلطان. إن هذا name بتاعت المنطقة المحل اللي حصل فيه والفيه منجم بتاعت الذهب اسمها جبل العراق. فأنا سألت امبارح زول من أهل المنطقة من البارية قلت له يا أخي لأنه كان بيقول لي إدوارد why you don't know الاسم بتاع المنطقة. قلت له even I never heard about it. I never heard about المنطقة. قلت له سألته قلت له طيب ليه سموه جبل العراق؟ قال لي لأنه SPLM وقت داك الطيارة كان بيجي والSPLM كانوا قاعدين هناك وبدوق بطيارات والطائرة دي كانوا بسوق واحد عراقي لحد ما الحركة الشعبية سقطت الطيارة في الاريا دي ده بتسموه جبل العراق. طيب ده المنطقة بمسا الحصل فيه هجوم
ومقتل بتاعت 86 حسب الجريدة بتاعت الموقف 86 86 مواطن، وقالوا في 28 ولا 25 مجروحين من المواطنين. المنطقة دي أول حاجة أنا شايف فيه هجوم، اتهامات، حكومة وجهت الاتهامات للمعارضة. and I can see rooms they are open in regard إنه لأنه في اتهام الناس الحكومة والسبورترز بتاع الجفرمنت في السوشيال ميديا وجهوا الاتهام مباشرة، قالوا ده آيو وده ناس. لكن لأنه دي السبورترز دي ناس جهلة وناس أغبياء ذاتهم يعني ما منطقيين، متناقضين مع نفسهم. This useless supporters government في Clubhouse, the tribalists there, جنوبين I know they confusing a lot of you learning them work it إنهم they can come and talk. First of all خلونا ننظر للسياد بتاعت المنطقة اللي وقعت فيها الحادثة. أولا يا جماعة أفتكر في ناس كثير منكم انتوا عندكم المعلومات الحقيقية بالضبط كده حصل شنو. الحصل شنو؟ الحصل في المنطقة بتاعت خور غلطان يا شعب بتاع جنوب السودان ما عنده علاقة بالمعارضة، ولا ده عنده علاقة بالسكان بتاعت الأرض، ما عنده علاقة. ومبارح في جريمة كان داير يحصل في جوبا مبارح بمسا. الناس المفروض قبل ما يدفنوا ناس قالوا في رياكشن في some soldiers they are reacting they want to kill باريا ونوير في جوبا. يعني كان لقوا يزول من استوائية مبارح في اتجاه انه يقتلوا اي نويراوي وايد اي استوائي. ليه؟ لانه قالوا نازل يوم قتلوا ناس في منطقة بتاعت خور غلطان. لكن الخطأ ده ما حصل امبارح لانه دكتور بول نان chief of staff هو stood against الخطوة ده امبارح. لو انتم كمان عندكم معلومات ده you guys go and verify what I'm saying here. And I have 200 and something watching live video Facebook في فيسبوك وكذلك يوتيوب والناس اللي قاعدة في كلاب هاوس. قالوا قبل ما يدفنوا ناس اللي قتلهم ديل they want to revenge. لكن للناس اللي هم برضو اللي هم they want to revenge يا جماعة المنطقة ده منطقة بتاعت خور غلطان ده أو منطقة بتاعت جبل طارق ده منطقة ده ما فيه غرية بتاعت السكان المحليين من السكان بتاع سنتر إكواتوريا ما في. والمنطقة ده المجموعة بتاعت تنغيب أدود سلفاكير شكله منه هي أدود وخالو قرقوري ومشرو قال في واحد من السلاطين بتاعت البارية ولا بتاعت قبيلة بتاعت سنتر إكواتوريا هناك الناس بتاعت أرض قال بعلوم المحل ده بعلوم اداهم التصديق انه يمشي يعملوا تغيير في المحل ده. listen to this. قبل ما أدود يمشي ويتحرك تو كنترول الاريا دي الناس اللي كانوا شغالين هناك ده الافراد مواطنين كانوا بس من تلقاء نفسهم ده ما عنده علاقة exactly زي ما أسل ذكر كوان ملو علينا قال كلهم شباب من عشيرة بتاعت أويل وواراب. مش كده بالمناسبة ناس بتاعت واراب انسحبوا قبل الحادث. ناس قاعدين في جوبا لأنه في جنوبي في ناس كتير ما بدوكم الحقائق المعلومات الصحيحة لأنه الرجيم ده بقدر الإمكان لازم يستمروا. وفي ناس عندهم الرغبة إنه لو الدماء ما سالت في جنوب السودان جنوبنا بيكون في حالة بتاعت استقرار. وبالمناسبة جوبا اللي هم قاعدين يفتكروا ده جوبا ده الدماء بيصير فوق وان داي. الحرب القبلية الناس دي لسه قاعدة كرزلو. أنا you guys believe me it will happen and it will be very worse. okay لأنه قبل اليوم بتاعت الحادث قالوا في ناس بتاع تايجر مشوا هناك وقالوا للناس قوموا من المحل ده قبل اليوم بتاع الحادث بيومين أو 3 يوم. لو انتوا كمان عندكم معلومات ارجعوا للمعلومات الأمنية في جوبا. طيب إذا قبل اليوم بتاع الحادث جو الناس اللي مشوا قالوا شنو؟ يب عشان أنا كنت داير أنسى جزء من المعلومة. جو قالوا للناس زي إنه يا أخي المحل ده أنا هنا اشتريناه وده ناس جزء ده تايجر ديفيجن
عندهم علاقة بحدود سلفاكير وقرقوري. قال المنطقة ده مش ده كلام اللي قالوا امشي you guys go and get the real information. كويس؟ قالوا لهم اسمع المنطقة ده already we own it خلاص. أنا زادنا خلاص اشتريناه من الناس بتاع المنطقة. ولو انتوا دايرين تعملوا تنغيب بتاع الذهب في المنطقة ده بتكون تحت اليد كنترول بتاعنا نحن. وقال لهم نحن ما دايرين ننزل يكون قاعد هنا. ده قبل الحادث بتاع القتل بمدة 3 يوم. Now لو أنا سألتكم سؤال للناس الأغبياء الجايين في كلاب هاوس الجايبين آيو والناس هنا، انتوا جايبين الآيو والناس هنا فوت. إذا كان انتوا ما قادرين تقولوا لحدود سلفاكير أو قتل الناس زين، even جين supporters الآن اللي هم قاعدين يكوركوا ديل، ولا انتوا خايفين مشكلة يحصل بين جين برام؟ Is it ده الحاصل؟ or what exactly? Let put it. نحن بنخط الحاجة دي بكل وضوح. ما إذا كان الفورسز ده قبل 3 يوم جاء وادوا إنذار. Now what brought آيو في المحل ده؟ what brought الناس هنا في الاريا دي؟ ثانيا يا جنوبين عشان عندنا قضايا كثيرة الناس المشاهدين. منطقة بتاعت كورغلتان ده بيبعد من جوبا لو ما كتير خالص. أنا داير زول في فيسبوك ويوتيوب وكلاب هاوس ميجا كوركشن من الأمناء بتاعت منطقة ناس بتاع سن إكواتوريا. منطقة غلطان ده أو جبل طارق ده من جوبا بكتير 38 كيلو أو 40 كيلو. لو في زول تاني يور أكتب تحت. لو في زول قاعد يقول لي أيد وريتها غلطان أكتب الحاجة ده. أوكي؟ المنطقة ده بيبعد من جوبا كم؟ لو في زول عندك تعليق تاني 40 كيلو أو 38 كيلو. يعني لو أخذناه بالتغريب وبالتقدير بتاعت مايلز معناه منطقة بتاعت خور منطقة بتاعت خور what do you call it خور غلطان بيبعد من جوبا 24 مايل. اوكي جون كامبا قال لي كوريكت بيبعد من جوبا 24 مايل. 24 مايل ده مسافة بتاعت أنا قاعد مسافة بتاع الشغل بتاعي من محل أنا قاعد فوق ده 26 مايل. شغلي كل يوم أنا بمشي له ده صباح ومساء ده 26 مايل. يعني ما الشغل بتاعي ده أبعد من محل من خورورل من جوبا. مانا what are we talking about؟ مانا we are talking about إنه زاد المنطقة ده داخل جوبا دايرة بتاع جوبا ذاته. مانا المنطقة ده داخل الدايرة بتاع جوبا. Now because people they don't reason. People don't reason. إذا أنت قاعد تقول إنه والله يا أخي ده إكواتوريان وده نوير وده آيو وده this rubbish and this nonsense and whatever. طيب أسأل نفسكم آيو بتاع رياك مشار ويت وجبال خلاص بتاع جنرال توماس كويس. شارس دينغال my walk is 32 miles. Look into this. جنوبين let make reasoning to direct الاتجاه الناس الأصل الغلط دايرين يسوقوا الجنوبين في جوبا ده. اوكي طيب ما تسألوا نفسكم إذا كان مع الشغل بتاع شارس دينغ ده the same عاصمة capital within العاصمة ذاته في الولاية اللي قاعد فوق ده بيبقى 33 مايل. أنا قلت قبل مع الشغل بتاع 26 مايل بنشوف فوق 7 ومسا كويس. now معناه خور غلطان ده داخل دايرة بتاعت الجوبا ذاته. معناه السكيورتي في الاريا دي كلها التاير اشراف بتاعت SSPDF وتايجر ديفيجن والناشونال سكيورتي. طيب اسألوا نفسكم آيو وجبال خلاص هيجوا من وين في الاريا دي؟ آيو ده هيجي من وين؟ وجبال خلاص الوطن هيجوا من وين؟ لما يجي بس ويخش المنطقة ده يقتلوا ناس ويمشوا هيجوا من وين؟ ما ده منطقة إذا كان ناس آيو وجبال خلاص الوطني قادرين يصلوا لهذه مسافة بتاعت من جوبا وباقي على العاصمة 40 مايل معناه عاصمة بتاعت جوبا تحت الخطر.
انا اقدر اقول بكل فم مليان انه يا ناس القاعدين في جوبا ديل you guys get out from Juba because anytime IO and جبهة الخلاص الوطني هيخشوا العاصمة جوبا بكل بساطة. إصابات عسكرية وفي ناس عساكر قاعدين يشاهدوا هذا اللايف فيديو مش كده بإصابات عسكرية ساكت. إصابات عسكرية معناه بكل البساطة الناس دي قادرة تخش جوبا anytime. But is that true? No. لو في زول قاعد يقول الكلام ده زول قاعد يكذب على الشعب بتاع جنوب السودان. That is not true. That is not true. إذن ده منو ياو قتل الناس. إذا كان المنطقة ده القتلوا فوق الناس بيبعد من الجوبة أرجس فقط 40 كيلومتر. الناس اللي قتلوا ناس أدود سلفاكير بيعرفهم وغرغوري بيعرفهم وبولنان بيعرفهم. ده صراع داخل النظام ذاتهم. الناس اللي قتلوا ناس ما imagine ما حالة بتاعت فوضى. طيب أنا داير أقول لكم شنو. نما أدود سلفاكير listen to this carefully. أدود سلفاكير وخالو غرغوري يمشوا للمنطقة بتاعت الذهب تنغيب بتاعت الذهب ده ويقولوا المنطقة دي هنا اشتريناه من الواحد من بتاعت سلاطين بتاعت المنطقة. وايزول داير تعمل ذهب في المنطقة ده انت لازم تعمل من خلالنا نحن ديل. ده معناه شنو؟ معناه قتل الناس منو يا جماعة؟ جنوبين قتل الناس منو في كور غلطان؟ ده هدول سلفاكير. انتوا ليه جارين تجروا لجنرال توماس وتجروا لأويت ولا دكتور ياك مشار لشنو؟ لأنه جزء منكم you guys انتوا ما قادرين تفهموا إنه القاعدين في السلطة ديل they don't give damn about you. أدودي ما she will not give damn كان يقول لك انت دينغ بتاع واراب ولا دينغ بتاع ويل ولا دينغ بتاع whatever. أي زول بتجيف ضد المصالح بتاعتهم وبتشكل خطر للمصالح بتاعتهم بيمسحوك. ده هو الكليو. الإكويشن ده ما بقى في راس ناس كتار. عشان كده امبارح مشوا والله قالوا لأنه طالع مع ناس الحاجموا قالوا ديل آيو وده ناس ما ديل نوير وده إكواتوريان and yesterday we're going to make revenge. نمشي نقتل إكواتوريان في جوبا. جوبا ده كان هيكون كيف امبارح؟ جوبا ده كان هيكون كيف؟ والزول ما يتقتل ده will you think إنه Equatorians ونوير they will allow you again إنه what happened in 2013 في جوبا ده revenge ده will it happen again في جوبا ده؟ ما خليه يمشي في 60 داهية خليه يحرق. who cares؟ إذن القتل بتاع خور غلطان ده المسؤول عن القتل ده أدود سلفاكير ما يردد. ما تفتشوا عن هاي الزول تاني. الزول ده she is very arrogant. أنا طبعا شايف بعض الكتاب في جوبا والناس الضواف والما عندهم مبادئ بدأ قاعد يقولوا أدود سلفاكير يبقى رئيس وقالوا ندي فرصة للمرأة. كفاءات بتاع أدود شنو؟ كفاءات بتاع أدود شنو؟ because in the nice body يعني ها كفاءات بتاعتها شنو يعني؟ أنا خليني أسألكم مشان أدود ده يعني ناس مطبلاتية أدود ده يبقى رئيس جنوب السودان كفاءات بتاعتها شنو؟ عشان مثلا كان جاء لزول كبير ولا جاء لوانيجا ولا لكل منيان بينزل تاني يقول له زي غوندي هي بتركع قدام زول كبير كده. يعني جنوبين وصلنا لمستوى بتاعت الضعف مستوى بتاعت الجهل لدرجة إنه هنا يعني زول ما عنده كفاءة بتاع ردود شنو في السياسة. مستوى بتاع التعليم بتاع ردود شنو زاد اللي ممكن تأهيلها هنا إذا ممكن تبقى رئيسة بتاع الدولة بتاع جنوب السودان. لكن جنوبين لأنه نخب القاعدين في جوبا عشانهم ناس جعانين because الوالد بتاع أدود سلفاكير وأسرة بتاعه يا مسيطرين على الموارد. سولو دير تاكل دير تيم تعينك you have to be nice with Adud. When you saw Adud you have to smile whatever you like her you don't like her you have to do that. ولازم تجيب فوق ولازم تبتسم وكمان تقول له والله يا you look beautiful. لو انت داير يعني الكونكشن عشان بعدك for her to be happy
you have to say والله يا أخي you look cute really you're so beautiful Jesus Christ. ده لأن هنا المستوى اللي وصلنا فيه في جنوب السودان والله خسارة والله خسارة والله العظيم خسارة. وديل بسموا نفسه قالوا ديل مثقفين. they are ready. أدود ده يبقى رئيس الليلة ده لو أدود ما أدى جرين لاين لتعينك ما بيتم تعينك حكومة جنوب السودان ما بيعينوك وزير. ده المستوى الجنوبين أسر سلفاكير وصلتنا له. مشكلة الجنوبين ولسه الزول اللي انتوا دايرينه ده إنها هي تبقى الرئيسة بتاع جنوب السودان. أنا قاعد أسأل نفسي أدود ده أتكون أفضل من أبوه في شنو؟ إذا كان على الفساد أدود ده أفسد واحدة ربنا خلقتها في جنوب السودان. لو انتوا ما عارفين خلينا بوريكم في أيامات الجاية. I will come and make episode here. I will come and talk about فساد بتاعتها هي. شركات بتاعت المينرال دي كلها شغالة دي أدود she's the one controlling قروش ده. الإيرادات الغير بترولية أدود she's the one controlling that. القروش بتاع بترول الإيرادات أدود she's the one controlling قروش ده. انتوا ما قاعدوا تصوروا مرتبات مالكم يا جنوبيين زي ما قال بيشوب سانتو قبل. انتوا ما قاعدوا تصوروا مرتبات ليه؟ Because of who? Because of أدود. جزء منكم they so naive to the extent now they are crying day and night أدود سلفاكير لازم يعينوها رئيسة بتاع جنوب السودان. يعينوا رئيسة بتاع جنوب السودان عشان هي تعمل شنو؟ This the problem is أتعينوا أدود ولا سلفاكير يقعد ولا ما يقعد. يعني زي بعض الجهلة قبل يومين فتحوا الروم في كلام هاوس أنا جيت كده شفت عنوان قال you guys you want it or you like it or you don't like it President Salva Kiir is going to be president for life forever. أنا ضحكت. أنا كنت نزار يا الجاهل ذاته. هسه الزول اللي كتب التعليق ده الجاهل ده وقال قاعد يستفز جنوبين. No. You showing your stupidity and your ignorance to the people of South Sudan. أنت زول جاهل. أنا والله يا جوك أنا شفت العنوان ده وضحكت. جيت كده كده الكلام هاوس وكده I look at it والله أنا ضحكت. أنا قلت والله جهل مرض. الجهل ده مصيبة. طبعا الناس عامل نفسه قالوا قاعد يهدد في جنوبين. ده تهديد للشعب بتاع جنوب السودان قاعد يهددنا هنا. والله انتوا يا جنوبين لو انتوا دايرين سلفا كير بقعد في راس امهاتكم وراس ابوهاتكم لو انتوا دايرين ما دايرين. Really؟ يا ناس انت زول انت خارج نفسك انت زول نسيه انت زول جاهل وغبي. مشكلة ما مشكلة انه سلفا ده يقعد في ظهرنا ولا ما يقعد في ظهرنا. That is not the problem. مش انه سلفا ده يقعد في ظهر راس امهاتنا ولا لا. ده ما مشكلة. You know ما مشكلة. ما مشكلتنا. أنا بالنسبة لي it is not a problem. سلفا ده يقعد رئيس for life ولا ما يقعد. That is not a problem. لكن what is the problem? The question الجنوبين they should ask with those idiots في club house ديل and those ignorance الجهلة ديل يسألوا نفسهم سلفا ده يقعد في ظهرنا عشان يعمل شنو؟ سلفا ده يقعد رئيس ده في راسنا عشان يعمل شنو؟ جنوبين سلفا كير يقعد رئيس عشان يعمل شنو؟ That is the question. زول غبي لدرجة يا حسا عليكم الله ده منو ما متضرر من وجود بتاع سلفا كير رئيس جنوبين. Let's face ourselves. ده منو فيكم هسه في جنوب هسه عندنا بلد because of سلفا كير عندنا بلد هسه. أنا ناس بنقدر ندوق صدرنا كجنوبين. أدود ده هسه ده أدود ده هي ممكن نمشي يوغندا ويدوق صدرنا يقول والله we have a country we have a sovereign state. هي ممكن ندوق صدرنا كده. هسه كجنوبين we are proud. أنا هسه كإدوارد كوزير ولا كمحل بتاع نوانيغا أنا بمشي لأي دولة تانية أنا بدوق صدري إنه عندنا بلد. يا أخي أنت يا غبي شعب بتاعك ده بيستفزون في الشوارع بتاع يوغندا. شعبك بيزلون في يوغندا هنا ده. أنت أغنى دولة بتاع بترول والقروش في يد النخب. يعني الدولة الوحيد الفيو تناقض غير منسجم ده دولة بتاع جنوب السودان. الدولة الوحيد فقط اللي انت بتلقى النخب السياسية واللوتس السرقة بتاعتهم ذاته يفوق الخيال بتاع باقي الدول. يالهم كده عايشين حياة انت ما بتقدر تتكلم عنه والشعب بتاعتهم وضعهم صعب جدا.
ناس قاعدين شو كمبالا ده شوفوا الوضع بتاع ابناء جنوب السودان في كمبالا ده هسه حدود لما هي تمشي يوغندا بتكون مبسوط. انت ما قادر تخلق سكيورتي في الدوله بتاعك. ما ابسط حاجه ما قادر تصرف مرتبات للشعب بتاعك. انت ما قادر توفر الامن للشعب بتاعك. الشعب بتاعك تاد مسؤوليه بتاع الانترناشونال كوميونتي. الشعب بتاع جنوب السودان تاد المسؤوليه بتاع الانترناشونال كوميونتي. بعدك ادود مثلا ولا سلفاكير بكون داق صدره على شنو مثلا يعني هسه النخب القاعده في جوبا ممكن يستفزوا نينا ديل كمعارضه والشعب بتاع جنوب السودان شنو؟ انت الزول اللي بتعمل حاجه كويس للشعب انت يا بدوك صدرك للشعب وانت بتكون فخور انه انا فعلا because I'm being respected. My people, they are respecting me. They love me. Why? Because I'm doing for them 1 2 3 4 5 6. انا قاعد اوفر لهم علاج في المستشفى. انا قاعد ادي مرتب بتاعهم كل شهر. اذا كان الدبلوماسيين بتاعتنا بتاع جنوب السودان سايقين اوفر في امريكا هنا ده for them to survive. If that is not a shame, that is not a shame to kill government. لكن لانه سلفاكير ما بيعرف الشيم ده مينينج بتاعه شنو والاليتس اللي قاعدين اراوند هيم ديل مثلا. ده هسه زول يجي داير تستفزنا في شنو مثلا الشعب بتاع جنوب السودان. اذا كان الدبلوماسي بتاعك انت ما يا الدبلوماسيين بتاعنا هنا كجنوبين ما قادرين يرفعوا قريتا كارا في بيوتهم ماف في امريكا في وين امشي دوكو تلفونات لو انت قريبك اسال قول اسمع هاو يو سرفايفنج اسالهم ده بقول لك انا كهربتي مقطوع ده بقول لك انا زار والله تلفوني بس او باقي ده بكون انا طردوني ادوني ده بقول لك انا زار رجعت السفاره وانا قاعد نوم في كراسي في السفاره. ويجوا دايرين يعملوا تهديد للشعب بتاع جنوب السودان ويقول له والله سلفا ده يقعد عشان يعمل شنو؟ He is not ashamed of himself. ها؟ سكيورتي ما قادر توفره للشعب بتاعك. عشان كده انا داير اقول للجنوبيين you know example بتاع this government of Salva Kiir will go down to the history. اسمعوا كلام ده كويس. حكومة ده هيمشي تحت في التاريخ. أسوأ نموذج بتاع حكومة مرت على التاريخ بتاع البشرية. forget about جنوب السودان. نخب فاسدين، نخب ما عندهم أخلاق، نخب ما عندهم مبادئ، نخب ما عندهم إنسانية، ما عندهم علاقة بنضال، حرامية، أخلاق ساكت بتاع قبائلهم زادوا ما عندهم. هذه الرياليتي بتاعتنا هنا كشعب بتاع جنوب السودان. عشان كده لما نجيك زول يقول لك قال سلفا كير يقعد أنا قاعد أضحك. زول زي ده بتضحك عليه لأنه زول غبي وجاهل. لا انا قلت له ما غبي وجاهل انت بتعرف كلامك ده مينينج بتاعه شنو. you should be ashamed of yourself number one because هذا سلفا كير قاعد يعمل شنو. هذا العجوز شغال قاعد يعمل شنو هسه. and someone told me today لما نمشي صلوات بتاع بيشوب لما نمشي صلوات بتاع بيشوب ولا بعرف في الكنيسه المشوا الكنيسه بتاعت قالوا سلفا كير عشان يقوم حرز ده مسكوا في أرس. اسمع كلام ده كويس لأن الناس كانوا قاعدين في جوبا ما أقولوا إننا عيون we have eyes بس ما لقينا فيديو because ما وقفوا الفيديو طوالي خلوا بس الزول اللي كان مصور ده مصور بتاع رئاسة الجمهورية ما قادر يقوم. الزول ده مسكوا في الغاج بتاعه كده ورفعوا فوق وتاني ده مسكوا وبعدك وقفوا ناس كاميرات كله ده رئيس بتاعكم وانتوا قاعدين عددونا بهم شعب بتاع جنوب السودان. ها انتوا قاعدين الجنوبيين ده الأغبياء. الجنوبيين ده اللي عارفين. الجنوبيين ده ما ناس أغبياء وما عارفين إنه ده النهاية بتاعه هيجي. عنده نهايته. أوكي؟ طيب إذن لما نحن بنصل لمستوى بتاع التهديد وانت قاعد في السلطة ما قادر تدير البلد. دولة بتاع جنوب السودان أي زول باورفول. عندك ميليشيات ده الناس الدايرين جنوب السودان ويا بيقتلوا المواطنين يا قتلوا في خور غلطان يا قتلوا في ابيومنم يا قتلوا في جنغولي. Now let's come to the second point. لما نيجي زول يجي يقول لك اسمع والله يا اخي
نظام بتاع سلفاكير was PLM وياي. Honorable Sir Kileto, the former minister بتاع health, يوم 13 شهر 1 سنة 2026 Minister of Health كومراد سارة كتب ورقة لخطاب لولاء بتاع 10 state و 3 administrative areas. وأنا متأكد لو أنتم بحثتوا كويس عن السبب بتاع إغالة سار كليتو وجابوا زول اللي جابوا وزير الحسن جابوا ده, this is one of the reasons بتاع إغالة بتاع سار كليتو. Because Sarah, she was doing well. Sarah Kileto, as the Minister of Health, she was doing well. لكن let go back reason الإغالة بتاعت سارة كانت لشنو. أنا ما بعرف reason, لكن بالنسبة لي ده السبب بتاع الإغالة بتاعت سارة كيليتو. لأنه سارة كيليتو يوم 13 كتب letters لولايات 10 و3 إداريات قال لهم أسمع لأنه في دونس عملوا حاجة اسمها financial review of the health sector transformation project which is HSTP. ده program بتاع دونس اللي هم دايمين دولة بتاع جنوب السودان. وزارة بتاعتنا بتاعت الهيلث سيستم في جنوب السودان قاعد يعتمد على الدعم بتاعت المنظمات الدولية. اوكي؟ للناس الناس قاعد يقولوا انه سلفاكير يقعد والجوط الكثير ده, انا ما اعرف يعني, بس سلفا يقعد عشانهم يسرقوا بلد وينهبوا ويغتصبوا ويقتلوا الجنوبيين, بس ده الريزن ولا ده شنو؟ يعني انت بتكون قاعد في الحكومه عشان شنو؟ كويس؟ خلينا نديكم لحاجه ثانيه, نمشي نواصل في كلام بتاعت ساره. كتبت الورقه ده, كتبت ورقه بيكوز يعني ساره بتعرف الشغل كويس, ولذلك هي لازم يكون في سيف سايد. وانا بالنسبه لي انا زادو كادوارد مكتب بتاع سلفا, لكن انا عارف انه الكلام ده ما كان اجيبهم, لكن they supposed to give thanks to ساره كريلو. ليه؟ لانه ساره هم كان دايرين من ساره انه المفروض ساره تدوق نايم, لكن ده responsibility, ده مسؤوليه. سلا ادى الات ل 10 ستيت و 3 ادمنستريتيف اريا عشانهم يعملوا شنو؟ بعدك يعملوا حسابهم ويبدا يخططوا انه how they going to take care of المستشفيات الاداره بتاعتهم اذا كانت دونت ماشين نسيبه. وبرضه هي خدت الحكومه في الاعتبار. but let what she said. قالت إن يا جماعه في ريفيو حصل financial review of the health sector transformation project HST and also the aim بتاعتهم was at keeping the program operational until June لعد 2007 شهر 6 سنة 2027. لكن قالوا نتيجة للريفيو ده القروش اللي كانوا بيجي لكل المستشفيات بتاعت جنوب السودان بالذات المستشفيات الحكومية كلها اللي هيحصل عملية بتاعت نقصان, واللي بتأثر من الحاجة ده 102 health facility في جنوب السودان. كويس؟ يعني due to the shortages بتاعت financial support هيأثر 102 مركز. ده كلام اللي قاله سارة كليتو. اوكي؟ now بدل ما سلفاكير يشيل كولبول, سارة كليتو she become a victim right now. Why? Because أدى government warning وأدى الناس بتاعت state warning. هنا يا جماعة المنظمات الدولية هتنسحب دعم بتاع لجنوب السودان, ويلا ما على قدامكم إذا تتحملوا. طيب من 102 ده في كم مركز؟ حسب الورقة والمعلومة أنا لقيتها أبا نايل ستيت واحدة من الولايات اللي هي هتتأثر أكتر, يعني from 102 health facilities Upper Nile State is worst affected, losing support بتاعت 28 health facilities في Upper Nile including 3 counties hospital, 3 ملكات على النيل. طبعا
عندنا 13 كاونتي. أنا من على النيل. We have 13 counties. في 13 counties أصلا لو أنت قلت في مستشفيات وكده that will be a joke. كويس؟ that will be a joke. مستشفيات بتاعت مقاطعة بتاعت فشورة ده مستشفى فيه يا الله بمجهود بتاع أبناء المنطقة. المستشفى ده still alive. إذن حسب الورقة بتاعت منستا إنه في 3 including 3 county hospital في 3 كاونتي مستشفيات بتاعتهم هتتأثر مرة واحد، بالإضافة إلى 25 primary health units، لأنه معظم الكاونتيز دي كلها القاعدين فيه actually ما hospitals، الفيهم ده health unit. سر كليتو قال ده كله ماشي يتحسر. ده في أبا نايل، يعني أبا نايل براو كده يا جماعة عنده حاجة زي 52. Western Equatoria State will lose support of 20 facilities. Western Equatoria, they will lose support بتاع 20 مراكز صحية. While the Central Equatoria and Jungule State will also see significant reductions. يعني الانسحاب بتاع من المنظمات، انسحاب بتاع السبورت بتاع الناشونال كوميونتي بتأثر بها أبا نايل، سنترال إكواتوريا، ويسترن إكواتوريا، بالذات الولايتين ديل وبعض الولايات الثانية في جنوب السودان. طيب instead of حكومة بتاع جنوب السودان تتحمل المسؤولية ده، ما ده مسؤوليتكم انتوا. شغل الحكومة شنو؟ شغل الحكومة في أي دولة إنها توفر الخدمات للشعب بتاعتها. بكل البساطة مفروض نظام بتاع سلفا يوفر الخدمات، ميك شور إنه كل المستشفيات في جنوب السودان، مستشفيات الحكومية كلها في 79 مقاطعة، وفي 10 ستيت عندك 79 مقاطعة، عندك 79 مستشفى على مستوى بتاع المقاطعات. هل ده موجود؟ لا، فوقت. ليه؟ لأنه ده ما كان بايورتي بتاع النظام بتاع سلفا كير ما يردد. ده ما كان نظام بتاع SPLM بايورتي بتاع SPLM IG، لكن ده كان بايورتي بتاع international community. Why? Because they love people of South Sudan. ده نقطة. عشان كده they support us. جنوبيين أقول تسألوا سؤال واحد بالنظام بتاع سلفا كير. طيب إذا كان منظمات الدولية طالها في من جنوب السودان، إيرادات بتاع بترول ده قاعد يمشي وين؟ الإيرادات الغير بترولي قاعد يمشي لوين؟ ما خلي خواجه يطلع، خلي international community يطلع. وده كلام لكول منيا. let us remind كول منيا. كول منيا قاعد يقول جنوبين لأنه كسر. طيب يا كول منيا، إذا أنتوا كحكومة أنت هسه مستشار بتاع سلفا كير، أنتوا ما قادرين تدفعوا قروش بتاع المستشفيات، ما قادرين تاخذوا مسؤوليتكم أنتوا كجفرمنت. مسؤولية بتاعكم أنتوا، لأنه ده مسؤوليتكم أنتوا. سلفا كير رئيس ده مسؤولية بتاعه to make sure إنه 79 مستشفى في 79 مقاطعة it is operational, and also in addition to 10 state and 3 administrative areas. مش كده؟ ده برضو ما الأسوأ من ده شنو؟ الأسوأ من ده أمريكان وصلوا لمستوى صعب قبل يومين، وكمان سحبوا المعدات بتاعتهم من المستشفى، من المعمل المركزي بتاعتنا بتاع مستشفى جوبا. وانتوا لاحظوا الحاجه ده مش؟ لاحظوا لما السفاره الامريكيه طلع ستيتمنت ومشوا شالوا المعدات بتاعتهم، وسحبوا كذلك سحبوا المعدات بتاعت المعمل المركزي بتاع جنوب السودان. طيب إذا كان أنا سأل نفسي، لأنه أمريكان قالوا شنو في الستيتمنت، السفارة الأمريكية قالت شنو؟ قالوا إنه في one of the facilities بتاع ديل شالوا أساكر. أنا ما قدرت أعرف بالضبط كده facility. أمريكان قالوا إنه one of facilities أساكر قاعدين فوقه شالوه كده. قالوا البتاع ده هم يشيلوا المعدات ده يعولوا للدولة تاني لاتجاه تاني. which is very sad. اللاب ده
طبعا جنوب السودان حاجات كتير ممنوع، لكن انا كنت اتمنى انه بيكوز دكتور اوتشولو دكتور ماك ده مجال بتاعه and I don't want to talk about it. لو هو جا بعدين كان دكتور ماك ممكن يورينا الخطورة شنو مثلا بتاعت إغلاق بتاعت اللاب أو المعمل المركزي في جنوب السودان. خطورة بتاعت هتكون شنو على الشعب بتاع جنوب السودان؟ عندها خطورة مش؟ هسه ممكن في زول يجي يناطلق يقول لك اسمع زي ما كول بول قال يا اسمع ده اللي عنده خطورة ولا أي حاجة، خلي زارو خواجات ديل زارو امريكان ده خليه يشيلوا الميدان بتاع اللاب بتاعهم. معناه اذا كان في امراض الكبيره ده مثلا والمعدات مثلا المعدات الكبيره ده ياو كان بيحصل عمليه بتاعت اكتشاف بتاع الامراض الكبيره مثلا لايك كوليرا وامراض الثانيه الخطره، معناه مع الاغلاق بتاعت اللاب المركزي بتاعت الجوبة كويس، معناه حياة بتاعت قريب زي 10 مليون ولا 9 مليون من المواطنين بتاعت جنوب السودان هيكون في حالة بتاعت خطر. ليه؟ ده كم منكم اللهم قاعد يتعالجوا اللي عندهم قروش اللي بقدر يمشي يتعالجوا من في المستشفيات الموجود في جوبة؟ ده كم؟ لو هنا قدرنا نطرح السؤال للشعب بتاع جنوب السودان. ميزانية بتاعت جنوب السودان كله نسبة بتاعت الصحة نسبة 2%. only 2% من الميزانية بتاعت جنوب السودان يا قاعد تخش في الصحة. ده معناه شنو؟ ده معناه يا جماعة حكومة بتاعتنا بتاعت جنوب السودان بشيل القروش وبتخطها في الوين؟ في الحرب. دعم بتاع الميليشيات ودعم بتاع النخبة السياسية في جنوب السودان. مشكلة الشعب بتاع جنوب السودان. معناه لو سألنا طيب قروش ده قاعد يمشي وين؟ الحرب الآن الموجود حكومة يا خلقت الحرب ده. إذن المال بتاع الشعب بتاع جنوب السودان مشي وين؟ ليه الحكومة دي ما قاعدة تاخد المسؤولية بتاع المستشفيات؟ ناو عشان أمشي لأنه لسه قدامي تاني في حاجة زي 2 topic I want to talk about them. هنيجي نتكلم عن بيان بتاع السفارة الأمريكية بخصوص بتاع السلام، وهنيجي نتكلم برضو موضوع بتاع نونو كومبا جبال الأسبيل مشالو برا. I want to talk about little bit. لكن قبل ما نمشي قدام كده خلونا نرجع ونجي في كلام بتاع كول منيان، كلام اللي قاله جنرال كول منيان يوم السبت. كده أنا دايركم كلنا كشعب بتاع جنوب السودان let us listen لكلام بتاع جنرال كول منيان. نعمل كومنت في البتاع ده. let's listen. The crisis we have in South Sudan here is not tribalism at all. I dispute it. It is laziness. Laziness makes us to be poor, to be hungry. And God has created food all around us. Wherever you turn, there is food. But we are lazy to exploit this food. We discriminate some foods. Frog is bad. Lizard is bad. Duck is bad. But these are all foods. But do you eat them, you yourself? But we don't want to use our minds. Laziness. See here in Juba here, say you're hungry, when you are lazy, that means you cannot even make food for yourself. And they say a hungry man is the angry man. You become jealous of others who are working because you don't want to work. You even ask God to kill that person. God will not do it. See the foreigners who have come to South Sudan here in Juba here. Those who are moving in the sun, driving the wheelbarrows. They don't even feel this sun. But we are sitting under the shade, telling stories that do not have monetary value.
There are few women who are in the sun to feed the men later on. When we have nothing to eat, then jealousy comes. We make crimes. We go and steal. We kill others. Organize ourselves. We go and attack others so that we take others' property. If it was tribalism, each tribe would have been killing itself. But you find the tribes are even fighting, killing themselves. Families are killing themselves. قبل ما نمشي قدام في كلام بتاع جنرال كول منيان خلينا اجي فينه قبل ما نواصل. انا قبل انا قلت انه جنرال كول منيان هو وصل حاله بتاعت الخرف، مش كده؟ لانه الناس اللي قاعدين تشاهدوا هذا اللايف فيديو تذكروا كول منيان كان مشى لجنجولة شهر 1 ولا شهر 2 مع الحرب، ومشى ذكر الخطاب اللي قالوا كول منيان هناك الكويس واحد من خليني نجيب نخط الصورة ده فوق، لأنه في شواهد من الشباب بتاع جنجولة بتاع بور، يعني زول شاب وطني هو كان عمل بوست ونزل الفيديو، وبرضه في زول ترجم لي كلام بتاع كول منيان. أنا I will take a quotation، لكن أنا داير أجيب give me just 1 second أشوف بس يس ده هنا. لو انتوا لاحظتوا ده زول ده اسمه أوو مكير اي دين للناس المشاهدين فيسبوك and يوتيوب. لو انتوا ركزتوا كويس انتوا هتلاحظوا في كلام بتاع الزول ده كلام بتاع أوو مكير اي دين ولا وورو something like that. المهم ما don't worry don't mind أجل. So أور ده عمل فيديو بتاع كول منيان في جنجولة، عمل بوست لفيديو بتاع كول منيان يوم 28 يوم 8 January 28. Just let me read a quotation. The speech of General Kwal Manyang Juk today in Panyagor has raised a great concern among the youth of Twitch East County. Many are asking how someone like Kwal, who is praised in the liberation movement, could speak the way he did. Ana ukidak lano video guide in there I can play it. It's audio. Few jota kede zag lakin people can hear that in Monjang. We don't need to do that because there is no dispute. Lakin lo bigger visual by then it try to challenge me في الحاجة ده we can play it later on. لأنه هسه ما مفيد لو شغلنا بس أنا هنا نواصل في بقى كلامه ده مهم جدا عشان زي ما كتب لوشانو قبل شوية هنا إنه الجنوبيين لازم تلاحظوا لقيادات السو كول قيادات بتاع الحركة الشعبية لتحرير السودان وبيجي بكذبوا عليكم ده لينا مشينا غابة وشاكلنا عشان نحرركم وكده. الجنوبيين need to pay attention للناس دي. Okay? You need to pay attention للناس دي شديد خالص. فكل من يعني الزول السيا نواصل. الزول أنا قلت له أنا سألت الزول قلت له يا أخي ترجم لي البتاع ده. وخط الخيرة ترجمت لي الكلام اللي قاله كل من يعني. ونفس السؤال اللي بيسأله الزول اسمه وورو ده إنه الزول لنا من كان في غابة. He was praised إنه ده كان زول وطن وكده. لكن هل فعلا الكل من يعني ده لما كان قاعد في غابة البريز اللي كان بدوله ده وجاي من وين؟ الزول أنا قلت له ترجم لي الكلام ده بعد ما هو استمع لكلام وترجمه لما كلمنا سألني سؤال قال لي أيدوت قال أنا بقيت أسأل نفس السؤال ما أقول ديك وأنا أتمنى الزول ده سوى قاعد يشاهد لايف فيديو ده ما أقول جون جرن لما كان قاعد في غابة ما كان قاعد يشوف الحجم بتاع القبلية والكراهية الموجود في كل منيان ده كل قال شنو كداك هسه كل قال له انه الحاصل في الجنوب ما قبليه مش كده ده كلامه انت مش في زول anybody down in that انا بفتح يد بعد النقاش
anybody doubting حاجة ده لو ما في تمام. لكن تعال الكويس أنا عندي كلام بتاع كول منيان ده باللغتين بعربي وإنجليزي. البريفنج بس بتاع النقاط المهمة وموجود في فيديو. والزول الكتب ده هسه والله ما قصر. الولد ده يعني شاب وطني جدا because يعني زول زي جنرال كول منيان to speak the way قال شنو؟ جاء سنة دير نقرأ لكم نقاط عشان نواصل. قال عندما حصلنا على الاستقلال ده في فنيغورو قاعد يخاطب أهل تويتش إيست. قال عندما وده قاعدة ده مستشار رئاسي بتاع سلفاكير مياردي. كبير المستشارين مش رئاسي بس كبير المستشارين. والله خسارة اسم ده خسارة ساكت بس but let us listen. قال عندما حصلنا على الاستقلال الناس الأمناجيين هم بيتكلموا مونجان والأمنا قبائل تانين they have listened to the video. لو هسه جبنا فوق ambassador نرا ويا ده قاعد في الروم وناس جاكسون وكيل ولا أي زول تاني في الروم ده قاعد يستمع مونجان ناس سايمون أبوي وthe rest already they have heard الكلام اللي قالوا كول منيان. أنا ذاته I listened شوية كده I heard a few of them لكن ما بيصل للليفل بتاع to be confident وحاجة زي دي. so قال شنو؟ قال عندما حصلنا على الاستقلال قال الرياق مشار لنوير أن يستولوا على سلطة من دينكا. now لأنه نحن نجي بعدين ونصل لمستوى أنا في آخر حلقة بتاع اليوم ده أنا أشغل مقطع بتاع فرانسيس ميدين أنا شغلته يوم ده وواحد نشره وأنا عملت له شير مبارك وأستاذ نبيل أمومو كي مبارك عمل فوق تعليق. أنا أشغل المقطع ده تاني الليلة ده أختم به الحلقة ده عشان الرؤية يبقى لكم واضح بالضبط كده كلام الكل منيان بيحاول لأنه نازل لما يتخبطوا ينضغطوا بيتخبطوا they don't know what they're doing but let's tell them we know we are following you guys. عندما حصلنا على الاستقلال قال رياق مشار لنوير أن يستولوا على سلطة من الدينكا. ده سا الجنوبين قبلوا ما قبليه كل منيان قاعد ينكر. let's continue. قال نمر 2 قال لقد جاهوا وقتلوا الناس في بور وفي أماكن أخرى. ده خطاب بتاع كل منيان وخلوا الشعب ده ترايد التعليق اللي شايفينه قدامكم ده على فيسبوك ويوتيوب. نحن هنا قال هم مشى فنيغور نحن هنا لأن النوير يهاجموننا دائما. طيب نوير قاعد يهاجم دينكا دائما ماله؟ ده كلام بتاع مستشار بتاع رئيس الجمهورية. ونحتاج إلى إيقاف ذلك. ومحتاجين كدينكا لازم الدينكا يوقفوا الحاجة دي لأنه نوير قاعد يهاجموا دينكا كقبيلة. ما ده صراع في جنوب السودان. نمر 4 قال أنا هنا الآن لأنني مصدوم إنكم تهربون من القتال. وكان مصدوم لأنه أبناء بتاع تويتش إيست دينكا بتاع تويتش إيست هم كان قاعدين يهربوا جاري من القتال بتاع نوير. very sad indeed. زي ما كان شارس قال the oldest of the SPLM IG politicians seem they are in dementia. exactly الراجل ده إنه dementia. كل ده إنه dementia. والبري فاني يا شارس الجنوبين إنه كثيرين بما فيه أتباع بتاع النظام يعني a lot of young sons and daughters they believe in this kind of elders. والله very sad indeed they believe in this kind of people. نين في ورطة يا جاقل ما في ورطة. okay let's continue. قال أنا هنا لا أنا هنا الآن لأنني مصدوم إنكم تهربون من القتال. قال سيأخذون أرضكم ونساءكم وحتى أمهاتكم. ده خطاب بتاع مستشار عشان كده الزول ده قاعد يقول هنا أورو قال the speech of General Kwal Manyang Jok today in Penigor has raised great concern among the youth of Twitch East County. Okay? Let's continue. قال النوير بيجوا يا لقاعد يقول لتويتش إيست لدينكا للشعب بتاع جين زي ده. قال نوير سيجي يأخذون أرضكم ونساءكم وحتى أمهاتكم. طبعا ما في زي أكبر أمه يشيلوا مرته كده وش كده. لكن ده خطاب بتاع نخب بتاع النظام. ده نخب بتاع جين في النظام بتاع سلفاكير. كويس إرهاب شباب دل إنه ده نوير. let's continue. سيكررون أحداث عام 1991.
قالوا نوير لا يجوا تاني بور ويكرروا الحصل سنة 1991. إذا واصلتم الهروب سيصل الأولاء النوير إلى جوبا. إذا أنت واصلتوا الهروب بقدروا تجروا نوير يبصلوا جوبا، ما يصلوا جوبا. Who cares؟ جوبا ده والله بتاعت باريا مش حاسمة، خلي يصلوا جوبا. لكن قال يصلوا جوبا. You guys listen let's continue. عشان كده نجي هيت بتاع الديمنشيا الموجود اللي كل ما ينعدا جنوبين ناس زي ذي should ignore them. Let continue. واصلتم هروب سيصل أولاء النوير إلى جوبا. يجب أن توقفوهم هنا. لماذا تسمعون لسلفاكير ما يردد بجلب المقاتلين من شمال بحر غزال وواراب للقتال من أجل أرضكم؟ أنا ما كنت بعرف إنه الأبناء بتاع بحر غزال بيجيبوهم في هم تابعين ل SSPDF ماشيين يشاكلوا الموضوع بتاع أرض because مشكلة بتاع أرض بين نوير ودينكا. I was not aware of that. But let us continue. من أجل أرضكم. أنا هنا لأطلب منكم أن تقاتلوا من أجل أرضكم. لا تتركوا بقية دينكا يقاتلون وحدهم. الكلام بتاع مستشار رئيس الجمهورية وجنوبين pay attention. الكلام بتاع كل من ينعدا ده التحليل القالوا فرانسيس ميدين وأنا أشغل الكلام ده بعدين. Let's continue. أنا هنا لأطلب منكم أن تقاتلوا من أجل أرضكم ولا تتركوا بقية دينكا يقاتلون وحدهم. لا تغزلوا كير. ما تغزلوا كير. قاعد طالب يا دينكا ما يغزلوا كير في تويت إيرس. لماذا يأتي فقط جنود من مناطق أخرى لحماية هذه الأرض؟ ده السؤال طبعا للشعب ديل. أنا لا أثق في النوير بعد الآن. ده مستشار بتاع الرئيس كبير مستشار رئيس الجمهورية الجنوبية. ده الزول اللي قاعد يمثلنا كلنا كشعب بتاع جنوب السودان. إن كل النوير اللي ما قاعد يثق فوقهم ده ما هسه لما تشمل النوير كقبيلة مش قال هو بعد يوم ما بثق في النوير كقبيلة. والناس اللي كانوا في معركة اللي كانوا مقدمين المعركة في جنجولة ده كانوا أبناء نوير وأبناء تشولو وبعض الأبناء استوائية وبعض أبناء دينكا. ولا ما كده يا جماعة؟ وانتوا دايرين نذكر تاني الناس كانوا مقدمين المعركة. لكن ليه كل منيان ودير أبناء بتاع جين في بور إنه يمشي وليه قاعد يعرضهم. Let's continue. You guys answer that and we're going to discuss الحاجة ده. أنا لا أثق في النوير بعد الآن. وحتى لو أرسل بعضهم جنودا الآن. حتى لو أرسلوا بعضهم جنود. في جنود جابوا من بنتي وكانوا قاعدين المعركة. تذكروا حاجة ما متذكر. لكن برغم ده شو الخطاب بتاع كل منيان. Let's continue. سأقول لهم شكرا أيها الإخوة. لو رسلوا جنود من أبناء النوير بنقول له شكرا لكم أيها الإخوة. أذهبوا وأزرعوا الأرض وأذهبوا إلى المدارس. نحن سنتولى حماية هذه الأرض. قاعدين يولوا حماية الأرض بتاعتهم. أرض بتاعت بور اللي هو نوير جايين ويشيلوا أمهاتهم ويشيلوا أخوانهم. Let's continue. الأمر متروك لنا نحن كدينكا لحماية هذه الأرض. الأمر مكتوب لدينكا. Let us ourselves. الحرب الداير في جوبا الآن ده حرب بين دينكا ونوير ولا ده حرب بتاع السلطة بين النخب بتاع الحركة الشعبية بتاع السودان؟ وده من 2013 ده الخطاب الظل النخب بتاع جين في جوبا بكرزوا الخطاب ده لأبناء بتاع جين إنه أبناء دينكا لازم يقدموا حماية للنظام بتاع سلفاكير. مشكلة ما كده الجنوبين. Let's continue. ده كلام بتاع غايد. ده غايد كل ما ينعم ده غايد للنوير ولدينكا ولباري ولاتوكا. لكن من غايد يتكلم بالشكل زي ده ده الزرع بتاعت كراهية. ده زرع بتاعت كراهية. اوكي let's continue. عندما مات الدكتور جون جرن وأروكتون من أجل هذه الأرض يمكنكم أن تموتوا أنتم أيضا من أجلها. طبعا ده كلام خطير جدا لكن عشان because of time أنا ما راح أقدر أحلل الحاجة ده. أوكي. ولهذا أنا هنا لأطلب منكم حماية أرضكم وهذا البلد. نحن الدينكا وناس طيبون ونهيب الجميع. أنتم لا تهاجمون النوير في مناطقهم
لكنهم يهاجمونكم دائما في أرضكم. الخيار الوحيد أمامنا نحن كدينكا هو أن نكون هما هذا الأرض وهذا الدولة. انتوا قاعد تلاحظوا خطاب بتاع انه الدولة ده حقنا ودينكا نينا ياو باقي ناس تانين ديل ما جنوبين، وخطاب بتاع قبل كم يوم برضو لو سميتوا بينطلق من المفهوم ده. يعني لو لاحظوا الكلام بتاع البيت ده وكلام بتاع كل منيا، البيت ده برودكت بتاع كل منيا exactly innocence برودكت بتاع غايات زي ديل المهم بيزرعوا كراهية في وسط نفوس بتاع جين ضد أمناء بتاع نوير وأمناء بتاع القبائل الأخرى. Let us continue. وده انتوا ممكن تلاحظوا كلام ده كلام بتاع الزول. Now تمام. الخيار الوحيد أمامنا نحن الدينكا هو نكون هما هذا الأرض وهذا الدولة كدينكا. الدينكا يقدموا حماية للدولة بتاع جنوب السودان ويقدموا حماية لأرض. طيب ياتو أرض. هل نوير ديل غزاء؟ النوير ديل جايين من إثيوبيا؟ النوير ديل من دولة تانية من يوغندا من كينيا؟ ده برضو خلي لكم بعدين للتعليق. إذن طبيعة بتاعت هذا الخطاب انت بتلاحظ انه كلام بتاع جنرال كول منيان بتمثل نموذج واضح في خطاب بتاعت التابية القبلية. مش كده؟ خطاب بتاع التابية القبلية وتابية أبناء جين لحماية النظام بتاعت سلفاكير مياردين. وكمان في خطاب بتاع كول منيان انتوا بتلاحظوا شنو؟ بتلاحظوا تصوير مجموعة معينة كأدو. عشان كده مرة فاتت أنا كنت قاعد أقول للناس هنا even مديد إنه حكومة فعلا النخبة بتاعت جين قدروا يكرزوا في نفوس بتاعت أبناء جين إنه النوير ده أدو بتاعتهم. وأنا قلت لها يا جماعة مشكلة بتاع الجيش الأبيض ما بتختلف عن مشكلة بتاعت قلوان قبل كم يوم في واراب كاتلين قريب ل 50 نفر. مش كده؟ ما بتختلف. لكن القضية بتاعت الميليشيات المجتمعية دي بتتعالج في إطار بتاعت الدولة الوطنية، لأنه قضية بتاعت الدولة. دولة ما قادرة توفر الأمن، دولة ما قادرة توفر الاستقرار بتاعت الشعب بتاع جنوب السودان. نمن كل من يستدعي أحداث تاريخية مؤلمة مثل أحداث بتاع وارد تزين ده معناه شنو؟ معناه كل من قاعد يبث الخوف في وسط بتاعت أبناء جين بتاعت تويت إيس. نمن نقول لهم إنه بس الخوف بتاعت الأرض والنساء والهوية، الناس زيل والدعوة إلى القتال. يقاتلوا منو؟ يقاتلوا نوير. والكان قاعدين يشاغلوا ناس الآيو ده ما نوير، ما قاعد يمثلوا قبيلة. آيو ده حركة، مش لأنه في نفس الجانب بتاع الحكومة في أبناء بتاع تشولو، في أبناء بتاع باريا، في أبناء بتاع نوير كانوا قاعدين يشاغلوا في جنجولة عشان يقدموا حماية للنظام بتاع سلفاكير الموجود في جوبا. لكن بظل كل منيان بيجي يبث الخطاب ده. عشان أنا الزمن خلينا نجي في الحالة ده كده. ناو لو انتوا لاحظوا قبل شوية في كلام بتاع كل منيان قبل لما هو قاعد يتكلم قال شنو؟ قال إن يا جماعة المشكلة الحاصل في جنوب السودان ده ما مشكلة بتاعت قبلية. إذن خلاصتنا شنو لكلام بتاع زول ده؟ بنصل لخلاصة بس في كلام اللي قالوا قبل شارس دين إنه يا جماعة الناس زيل ناس كل منيان ديل، الناس زيل خلاص ناس القيادة بتاع SPLM ديل مسكهم ديمنشيا خلاص، زوامر في راسهم ونازل خلاص خرفوا خلاص، وصلوا حالة بتاع خرفان. لأنه انت ما ممكن بكل البساطة قبل نفس شهر 2 ده يوم 28 يعني قبل شهر انت كنت قاعد تقول انه مشكلتك انت كحكومة وقاعد تعبي دينكا انه مشكلتكم مع نوير كقبيلة، وبتجي في واحد المناسبات وبيجي يقول يا شباب مشكلتنا ما قبلية. الراجل خلاص ده منشأ بقى خرفان مش. وقال كمان المشكلة بتاعتنا الكسل. قبل ما أقول من واصل to make it brief عشان نفتح فرص للناس. أول حاجة للناس اللي قاعدين يشاهدوا هذا اللايف فيديو أنا ما بعرف، لكن جنوبين الحاصل علينا شنو أنا بعرف. مع الاستغلال بتاع السودان لو ما عبد الخالق في ولا محمد أحمد محجوب الذكر قال إنه السودان ما كان وقت مناسب للاستقلال بتاع السودان. قال هنا المفروض نقعد تاني 40 سنة تحت استعمار البريطاني حتى
يتطور الوعي بتاع الشعب السوداني والنخب السودانية. أنا ما أقدر أقول إنه وقت كانوا بكر على استغلال بتاع جنوب السودان، لكن مرات أنت لما تلاحظ الحاصل في الجنوب ده ودرجة الغباء الكبير لدى النخب والمتعلمين والموجودين المستفيدين في السلطة، أنت مرات صمت بتاع الشعب والجهل ذاته، أنت مرات بتقول والله يا جماعة it was early for South Sudan to be independent. والله it was early. It was early لأنه نحن هسه أثبتنا وأثبت النخب إنهم هم قادرين يحكموا نفسهم ويحكموا الشعب بتاع جنوب السودان ويقدموا نموذج بتاع الحكم، ودينا زادنا نتيجة بتاعت إنه حصلت عملية بتاع تشرذم والتفتيت بتاع المجتمعات وتدمير النسيج الاجتماعي. ما قادرين كجنوبين زار we come together to bring the change. لاحظوا النقطة المؤلم شنو؟ You will not tell me إنه ناس ambassador Emmanuel Ajawin, ناس General Thomas, General Pagan, General Mulung, the rest, ناس Stephen Boy, they are not offering solution للشعب بتاع جنوب السودان. You cannot tell me that مش؟ لكن despite whatever ideas القيادات بتاعتنا وcommitment بتاع principle للغيارات بتاع المعارض الموجودين في الخارج الآن، لكن still we are not going anywhere. ليه؟ because of division. المشكلة بتاعت التراست بيناتنا كشعب بتاع جنوب السودان، ومشكلة بتاعت القبلية الحكومة اللي قاعدة تكرس له ليل ونهار. ده ممكن يخليك تصل لكونكلوشن انه فعلا ان هنا it was too early South Sudan to be independent. ده النقطة. لما نجي كل من يقول لك قال اسمع جنوبين مشكلة بتاعتهم ما مشكلة بتاعت قبلية، مشكلة بتاعت الكسل. قال مشكلة بتاعت كسل ليه؟ قال لأنه جنوبين لأنه جنوبين ما قاعد ياكلوا حيوانات مثلا. قال دي مشكلة. قال اننا ما قادرين. هل يا جماعة يعني مشكلتنا هسه طيب أنا لو بقينا ناكل في كلاب كجنوبين زي ما قاعد يقول كل منيان will it solve the problem بتاع insecurity؟ لأنه جنوب الدولة بيحتاج للأمن في مقام الأول. عشان كل منيان أقول للمواطن أزرع أنت محتاج توفر الأمن زي ما قالوا قبل بيشوف سانتو، مش ولا كيف؟ طيب يا جنوبين أقول ثانيا ده يا جنوبين كلنا كشعب بتاع جنوب السودان we decided إنه we people of South Sudan because of what have been said by General Kwal Manyang from today onwards أننا ناكل كلاب وناكل فروق وناكل whatever وناكل الحيوانات الشاينيز قاعد ياكلوا مدل ونينا من الليلة ده كجنوبين we are going to eat snake and the rest and the list going on. أننا من الليلة ده كشعب بتاع جنوب السودان لقد قررنا إننا سنبقى حاكلي الكلاب والحمير والخنازير قاعدين ياكلوا وغونجا وكل المصايب الجنبنا الكثير في الهلة ده we are going to eat them. جنوبين will that solve problem بتاع governance في جنوب السودان؟ أنا داير أسألكم let answer that question. يعني لو جنوبين هسه كول منيان I hope كول منيان you watching the live video. لأنك أنت يا راجل يا عجوز أنت خرفت وأقول تقعد في بيوتكم. مشكلتكم أنتوا لسه يعني متمسكين في السلطة ده كده. أوكي؟ قول we decided كجنوبين نينا we decide إنه from on today أننا ماشيين ناكل فروق ونينا ناكل مسايب دي كلها دبايب والكلاب ومهم حمير وكده كجنوبين. يعني هسه كده كل منيان problem بتاعنا في جنوب السودان اتصلح؟ does it solve anything في جنوب؟ ده جانب. طيب كل منيان قال الشعب ما قادر تزرع. صحيح ما في نفرين فينا من الناس اللي قاعدين يشيروا هذا اللايف فيديو والشعب بتاع جنوب السودان هيختلفوا في أهمية بتاع الزراعة. ما في. وبالمناسبة لا أحد ينكر أن يعمل كويس وكلنا بنعلم إنه العمل هو الأساس بتاع بناء بتاع الدول. يا جماعة جنوبين الليلة ده الناس اللي قاعدين يشوفوا كسلانين في جنوب السودان ديل الجنوبين اللي كانوا بيشتغلوا مونة في السودان. مشكلة أنا إدوار الشيخ ده وأنا طالب أنا كنت قاعد أشتغل مونة. أنا طالب في الثانوي وكنت قاعد أشتغل مونة. ديل الجنوبين وهم طلعوا في جامعات كانوا شغالين في السودان في الشركات بالليل.
They're the same. They are not the sharp ولا the sharp تاني. The same sharp. لكن كل من yang لأنه نخب الخرف ديل ونخب الحركة الشعبية هما قادرين ينظروا في مشكلة بالضبط. المشكلة وين؟ what happened فيما بعد 2011. الجنوبيين انت قاعد تقول لهم كسالة ديل، هل انت يا كل من yang وفرت الشركات للجنوبين؟ بين لك شركة في شركات في جوبا، بين لك شركة في ملكال، في واو، في بنتيو، في واراب، وقلت للجنوبين ديل تعال اشتغلوا، والجنوب ما ماشي يشتغلوا. ما ده الأسئلة كل من yang لازم يجاوب الأسئلة ده. هل انت يا كل من yang يا جماعة كنت قاعد في جوبا يا جماعة؟ I don't know you guys, you going to believe me or you will not believe me. لكن الناس اللي قاعدين في جوبا anybody watching this live video في جوبا هل انت ضغط المأساة بتاع الشغل هنا تفتش الشغل في جوبا؟ you can tell me. كلام القاعد كل من yang لأنه راجل ده في حالة بتاعت غيبوبة، في حالة بتاعت ديمنشيا. اوكي؟ في زول قال لي يعني في زول فيكم وان داي انت مشيت شركة بتاعت مويه، في شركة كان بتاعت مويه بتاعت بيرة، شركة بيرة تجاه بتاعت UN انت ماشي شارعي. انا يوم داك مشيت مع ودمي وكان داير شغل طلع. انا وصلنا هناك لقينا زادنا عشان الناس الماسكين الشركة ده اجانب، وعشان انت زارك تتعين الزول يعينه بس وداير يشتغل عامل ساكن. اشتغل عامل ساكن يا جماعه، داير يشتغل عامل داخل الشركه. It was a big problem. لما رجع زاد موبط ما لقينا له شغل. يعني جوبا الناس اللي قاعدين في جوبا دول من المواطنين عشان جنوبين تشتغل it is a problem. خليك من كده. وده خطأ كل من yang ما مفروض يحملوا للشعب بتاع جنوب السودان. كل من yang لو كان زول صادق، لكن كل من yang ما هو زول فاسد. والزول الحرامي ما بقدر يقول لنفسه حرامي، والزول الشقي ما بقول لنفسه شقي. لكن كل من yang هنا بنقول لكل من yang لأنه كل من yang من الناس الفاسدين. اوكي؟ كل من yang لو نينا بحثنا ومشينا ورا كل من yang نلقى انه جنرال كل من yang واحد من الناس اللي جابوا الاجانب، اللي جابوا يوغنديين والجابوا اثيوبيين وجابوا اريتريين وادهم قروشهم ومسكون فنادق وشركات في جوبا. انتوا قبل سنه ولا قبل سنتين انا جبت لكم فيديو هنا لو تذكروا الجنوبين، لكن لانه الجنوبين هنا بقى ناس ما عندنا اخلاق وما عندنا مبادئ، عشان كده بيجي كويس اجوز زي ده بيقول كلام فارغ وبنزل المكانه بتاعت الشعب في الوطن، وفي ناس بيصفقوا له. في ولد صغير كده كان انا جبت الفيديو ده قبل 3 سنة. الولد اللي كان شغال في فندق في جوبا لو تذكروا، ولد ده العنصريه اللي كانوا مارسوا اريتريين ضده والاثيوبيين ضده فندق كان مشكله. تتذكر يا جماعه لو في زول بقدر يذكرني، الولد ده كان قاعد يتكلم في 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 في, في تيك توك. انا ما بعرف الولد ده مشى وين. يمكن انا متاكد ده one of the videos قبل انا تاني ما اسمع له، هو كان قاعد يتكلم منه ناس زي الناس الفندق مش جابوا له بتاع نايت سكيورتي، هو دنكاوي وعمل له تريت تهديد هدده. يسكول من يانا ويرمت في حاجه ده. اذا كان ابناء بتاع جنوب السودان دايرين يشتغلوا فنادق في جوبا يا جماعه، كلامنا انا قلته قبل كده، الطوبيين ديل بيجيبوا بنات في اثيوبيا، اريتريا بيجيبوا بنات في اريتريا ما بيعرفوا عربي ولا انجليزي. كلام ده صح ولا غلط؟ يا اخي الوكا ساكت، كلينا ساكت في فندق، فنادق قاعدين في جوبا ده كلينا ساكت، كلينا ده بيجوا من اريتريا وبيجوا من اثيوبيا. let's tell ourselves the truth يا جماعه جنوبين. كويس؟ ليه؟ هسه يقول من يعني ده مسؤوليه بتاع المواطن القلبان اللي قاعد في السوق ده، ولا ده مسؤوليه بتاعك انت كالحكومه المفروض يكون عندك قوانين بتاعت العمل وتطبقهم. ده قانون اللي انت المفروض تطبق القانون، واي زول جه بالراس مال بتاعه من الخارج اجنبي ولا عنده ماري بارتنر بتاعه في داخل وطنه كده، تقول لهم اسمع القوى العامله في الفندق ولا في الشركه وما يكونوا ساوث سودانيز. دي كل من يان pay attention للحاجه ده؟ كل من يان دي pay attention للحاجه ده يا جنوبين؟
Ashan today you will come to blame Junubi Gal or Junubi Nas Kaslani, the Munugalek. Who told you Junubi Nas Kaslani? Lakin Lanu call Manyam Biko arrogant, when you dementia, Ashan Kid who are there, Bihawal is sufficient Junubi Gal to my Tazrao. And Nazi Atazra Kevia call Manyang is the Mafi Amn. And Nazi Atavshi Tasa, the summer Kevia call Manyang is the Mafi Amn. All of these are questions. And Nazi at the Shakil Cave is a can, a Sherikat, Musaitin Alio, Ajanib, Wajanib Jimunasu min duolum. Kalamda, lazim itgale kol menyang. Lakini shana zaman, kada let us continue listening. Ubada kana baalag basit bas, unamshi le muadi tane, because in the mugadite tane. Struggling over food, over wealth. So one, we don't need to come and ask God to bless us every now and then. And we are doing nothing. Inta you are the one doing nothing. Lanagit hakuma, winter fashil, umaindak barnamij, winter gadin, fi makatif sakranin, ubitara talabu dugna, umarif da mungula, tokora udiak, and you coming here, blame Junubingal, we are doing nothing. You are the one doing nothing, my friend. Give it to somebody else, and we'll show you how the government works. Let him talk. Rubbish. So really my advice is that peace itself, we have made so many peace agreements, but we violate them. Why? Because poverty, the theft, dishonesty. I want to have a big house, 2 houses. Ashakira Zolda, Ufelen, Zay Magal Shares, Masago Dementia Khalas. Kalam al Kol Manyang, Mana Nasal Hakuma, they violate, the Nafs al Kol Manyang, a moral father, Gadi Gulu Layak, to Maine, the Baskula come Nafar Sakit, Ugal fi Romanang, the Fereni Nazad Nama, Delino, Miju Jubalo, the Riju Mai Jukeda. But it's good. What Yanel Humaj Ajabi Amalo, Bila Wai Minhum, Ube Wai Minhum, Biji Bugulu Kalam de Barra. Let's continue enjoying what he's talking about. Shall I be sleeping in all these 2 houses? And become prouder? Yes, I have 2 houses, very beautiful houses in Nairobi, in Dubai. We take our money to buy. To America, to Australia. This is what we are doing. So we're the one making ourselves to be poor. And being poor, then, we generate now jealousy. And we come to the church. The church will come and remind us about the 10 Commandments. All the time. Thank you, the family members of our father. Can you listen? Bishop Nathaniel. It's getting very interesting. For encouraging us that this, we are here, not coming here to mourn, but to celebrate. Thank you, Bishop Dr. Justin Rama, for the good words you have given us. You have fed us with good words. It's coming. Who's that? Maybe you will reform them. The devil also comes in the form of a man to confuse us also. And we don't know that it's among us. Maybe me, anybody. Yes. This is why, so it's not easy, but it's still. Will one time come to an end. And if we do good, then definitely we'll go and meet with our father, Bishop Nathaniel. His soul may be with us here. I can see him smiling. He's moving here. Listen to us here
and smiling. He's happy. But wish us peace in our country. We are one people. See, the people who have come, I'm one of the people who refused to call myself by a tribe. Because the tribe is disappearing. I tell the people of Bor, you will never go to Bor again. When you are here, you are not a Bor. You are here South Sudanese. I am a South Sudanese. The issue of language, my children, they don't know the language, the Dinka language. They don't know. They speak English and Kiswahili. When I'm among them, الراجل ده خرف خلاص. قبيل انا قلت له كلام انا قريت لكم قبيل ده كلامه هو كلام اللي قاعد يقوله هسه. الناس دول خربوا خلاص، والله العظيم الناس دول خربوا. طار لهم طشوا خلاص. خلينا نواصل. You guys باقي لنا 5 دقائق بس. They switch away and talking a language I don't understand. So they will never go back home to go and do what? Their mother is here, their father is here. Why will they go home to the bush? What we should be doing to all of us. Our government is poor because we're not doing good for it. We're not honest. Yep, very good. Thank you. We fought to liberate our country. Thank you. هسه كلامي ده أقول أنا قلت لك الناس اللي جوا خربوا خلاص. But it's good. It's good actually. It's being honest. Girl, our government is poor because of us. Very good. Because of whom Zato. Thank you. Let continue. Let enjoy this part. Political independence, we got it. What do we do with that political independence? They don't know. You guys don't know. Plan for our well-being for the future. So that our people have something to eat. They eat at least 3 times in a day. But that food will not come through the relief. Through the energy. We work. It started raining, but nobody will make use of this rainy season. We want America to give us food. From where does America get the food? And there are people just like us. And therefore we are paying no tax to the government. No, we pay tax. Suppose there was no oil, what would have been the situation in South Sudan? We would have farmed. Then why don't we farm? It's a question. You tell the young people here, you go and farm, but they say, but what about you? Do you farm? I will start now doing my own farm there. Let them, and I will challenge them. I like that. Yes. Do you farm? Well, many of the old people, because we have no money to give, to send people who have worked for 50 years, 60 years, to send them away on pension. We have no money to pay them. And we cannot just relieve them, go. And if we don't relieve them from the government work, then we'll not even employ the young people. And if we don't employ the young people, then that is a crisis in itself. We have to work. You find us walking along the road as what is called a gentleman for nothing. Somebody who's not paying a tax to the government, is not feeding himself, and is working majestically. ده كلام ما صاب المناسبة كلام بتاع كل منيان لأنه التاكس بتاعنا بيشيلوا مضاعف. التاكس يعني أنا بذكر في بيشنت بتاعنا الناس قاعدين في جنوب السودان التاكس بتاعك بتشال في مرتب بتاعك immediately. حكومة قاعدة تشيل التاكس. الناس اللي لو أنت مشيت صرف مرتب بتاعك ولا حصل اسمك بتلقى انه في تاكس انت بتدفعه كده بتشال منه كله ككتله. انت قاعد تقول جوين. Let's continue listening. But he's contributing nothing. And that is the gentleman for nothing. So we want to make peace
We have to work. We don't sign agreements. Because these are agreements that have no food. And I cannot wait for how many? I need food now and tomorrow and next tomorrow. But if you give these people food, you have money. His Excellency, the Ambassador of America came here and talked a few words here. And he's a friend of South Sudan. America is a friend of South Sudan. Without America, maybe South Sudan wouldn't have been independent. America, our problem, give us a loan so that we pay off the pensioners. Take them away. And that's so going that to we build the roads. And we will pay them because we have gold, we have oil, we have land, agriculture. Bring your farmers to come and farm the land. They take what is theirs and we remain with ours. Even if you bring somebody from who and behave in the same way, there will never be peace. There will never be peace. I'm asking not for a grant, for an assistance, for a loan. You give these countries billions of dollars. Why don't you give us on loan and we'll pay them to you? Let us sit and see how we pay them to you. We are not poor. I have talked, Your Excellency. يا جماعة كده نحن كده نجيب كلام بتاع الأمانة ده وانتوا كلكم للناس المشاهدين وشكرا لعدد الكبير اللي لسه مشاهدي فيسبوك يعني ويوتيوب استمعتوا للكلام بتاع جنرال كول منيان very interested كلامه ده very interesting والحاجة الثانية برضو الناس دي قاعدة تتكلم ساكت لأنه ما في سياسة يا جماعة ما في سياسة بتاعت الدولة شغالة دافوري يعني ده سياسة بتاعت الهوش الكبير أو الخيمة الكبيرة ده السياسة النخب دي قاعدة تمارسها في جوبا ناو كول منيان وصل درجة إنه طلب من أمريكان إنه أمريكان لازم يدونا قروش يدون قروش عشان يدفعوا بنشن جنوبين أمريكا لازم يدينا قروش يا أمريكا يعني ما ادينا له ساكت لكن ادينا له كلون وندفع لك اننا الذهب واننا كلام الكثير انتم سميتوه هسه كلام مؤلم جدا ان الرياليتي الكلام بتاع كل منيان ده وطبعا الناس زي ما ذكر قبل شوي واحد اسمه بولينا قال الكلام خطاب بتاع كل منيان is disorganized. yes is disorganized وراجل is contradicting himself لانه قاعد يتكلم من راسه و is being honest and also هو يعني الحقيقة مع الفشل ووجود بتاع النظام خلاه يقول الخطاب اللي قاعد يقوله قبل شوية. قبل هو كان قاعد يلوم الشباب. أنا أسأل نفسكم كلنا كشعب بتاع جنوب السودان الدور بتاع الدولة وين؟ نمن قبل شوية كل من قاعد يتكلم إننا resources إننا mineral. أنتوا كلكم قاعدين تشاهدوا لايف فيديو خلينا أذكركم. ولو أنتوا دايرين أنا ممكن أجيب لكم الفيديو. في المؤتمر بتاع الحكام بتاع 2024 آخر مؤتمر بتاع الحكام الأدار رياض مشار وتاني وكده ما في مؤتمر تاني اعتقلوا رياض مشار 25 ما في مؤتمر حصل nothing anymore لهذه الليلة ده. في المؤتمر ديبيتي جوفرنر بتاع ويسترن إكواتوريا مرة كده بتاع رايو اسمها ديبيتي بتاع لويس لوبان اسمها ميري أنا بعرف اسمها ميري تاني منو كده قام فوق and she challenge موضوع بتاع الجروب بتاع الذهب وقال إنه الذهب ده بيجي بيشيلوه even هم زاروا كgovernment بتاع Western Equatoria was in Western or Eastern Equatoria yes Western Equatoria مش كده yes قال القروش ده was it Eastern yes sorry Eastern Equatoria yes قال القروش ده بيجي وبتتشال I'm sorry يا جماعة Eastern Equatoria okay والذهب ده بيتشال في Eastern Equatoria we don't know الذهب ده قاعد يمشي وين. ميري جا قال الستيتمنت ده لما جاء دكتور رياض مشار
علق على كلام ده. دكتور رياض مشرقام قال شنو؟ دكتور رياض قال لنا زادنا الذهب اللي بتشال في مطار جوبا and we don't know زاد منو taking them out. لو تذكروا الفيديو ده جبناه هنا اشتغلناه هنا ده وكداك شهر 9 ولا تقريبا شهر 10 مع المؤتمر. لو في ناس بتتذكر. طيب لو سألنا كل من يان هل الذهب اللي قاعد تتم جمع في جنوب السودان هل حكومة جنوب السودان مسؤول منها؟ الذهب الموصول منه في ايسترن اكواتوريا بيت سلفاكير وفي سنتر اكواتوريا بيت سلفاكير وفي ويسترن بارغزال مناطق بتاع ناس سلمات اندرادر راجع دعم السريع وحكومة جنوب السودان هناك. إذن هل كل من يعرف بيعرف المشكلة وين بالضبط؟ القروج كل الموائل الإيرادات كلها كل من يعرف هل قاعدة تدخل الخزينة بتاع الدولة؟ لو القروج قاعدة تدخل الخزينة بتاع الدولة شنو اللي بيخليك إنك ما تدفع البنشن بتاع الناس وكده؟ ده شنو؟ ده جانب. لكن لأنه كل من يعرف قاعد يتكلم لأنه قلبه بيوجعه وداير يحافظ على منصب بتاعه وداير يستفيد شكله ما داير يقول الحقيقة. أوكي؟ وما داير يقول الحقيقة، لكنه بيعرف الحقيقة إنه مشكلة ده كله مربوط بفشل بتاع النظام بتاع سلفاكير. الكل منيان هو مستشار بتاع بريزيدنت كير. قبل يومين انتوا لو لاحظتوا برضه في فشلة إدارية بتاع بيبور منطقة بتاع فشلة في شكوى من الكوميونتي. even king of نيويورك يتوقع about عمل ستيتمنت في حاجة ده إنه ريفا بتاعتهم بتاع أكوبا النهر بتاعتهم في منطقة بتاعت فشلة النهر ده كله قالوا هسه اتسممت it get polluted. ليه؟ لأنه قالوا في الذهب الناس شغالين في تنقيب بتاع الذهب somewhere في المناطق ده تجاه بتاع اثيوبيا والآن البحر كله بقى ملوث لتجاه بتاع الذهب. طيب ده ناس منو شغالين في الذهب في تجاه بتاع فشلة. ناو هل في حكومة هسه إنه يدفع حاجة ده الجنوبين؟ أنا داير بس شيلوا لك خيوط. نقطة نمر 3 قبل ما أمشي في النقطة اللي قبل الأخير. أنا طبعا قريت كنت في شغل قبل يومين قريت في أونلاين معلومة أنا أفتكر لو ناس كثير منكم اطلعوا عليه. It was a good news أنا بالنسبة لي أنا. أوكي اللي هي Governor Deny اللي هو Minister of Wildlife and بتاعتنا Conservation and Tourism بتاع جنوب السودان مشى تجاه بتاع إدارية بتاع بيبور وفتحوا مخيم في تجاه بتاع بيبور تجاه بتاع البومة اللي هي بسموها مروة هيلز توريست كامب in Greater بيبور administrative areas. أنا لما شفت المقال طبعا تقريبا في حاجة كده اسمها African Parks to manage يا هم عاملين مانجمنت لبوما بارك ده في منطقة بتاعت بدينغالا. كويس يا جماعة you will see إنه جنوب السودان ده is blessed. جنوب ده is blessed. يعني كان الفيو ده أنا ما شفته في أي دولة تانية. بدأنا شفته قبل كم يوم في صورة الاتاش لو في ناس قالوا المقال ده انا كان بعد شويه انتهى انا مش اجيب مقال اخذته فوق هنا ده مقال بتاع الناس زي اكشولي بيقولوا انه فتحوا البارك ده ودي منطقه بتاعت سياحه وعايزول ده يمشي في اتجاه بتاع بيبور للسياحه خليه يتصل بالناس زي وكانت مشيت جوبا لازم تعمل ارينجمنت ويشيلوك للمنطقه ده. لكن الحاجه الجميل شنو في دسيم الاريا الفيو كام ده الفيو 3 مباني البنو فوقهم ده الحيوانات دي كلها they are surrounding الاريا دي حاجه كده very wonderful ده في جنوب السودان. هسه لو زول قال لي ده محل تاني اقول لكن جنوب السودان ده ممكن بديك ده بس اداك بدينا هوب بسيط جدا انه شوف الامكانيات اللي عندنا شنو في شكل الجنوب في الدوله بتاع جنوب السودان. لو قدرنا نلقى الحكومه وما أسرة بتاع سلفاكير الكل مفسدين اللي هم الآن استولوا على السلطة في جنوب السودان وبقى هم زاد ياو دايرين يستفيدوا براهم من الإيرادات بتاع جنوب السودان. لكن what is very important شنو؟ أنا سألت نفسي السؤال. I asked myself a question. للناس قاعدين share the live video. أنا سألت نفسي السؤال قلت لهم طيب
ليه المخيم ده سموه اسمه سموه مروه؟ ليه مروه هيلز؟ ليه؟ للناس اللي قاعدين يشاهدوا لايف فيديو الناس بيبور في زول فيكم عنده معلومه بتاعت انه ليه المخيم ده البارك ده سموه باسم مروه؟ انا بس قاعد اسال الناس بس قبل ما نمشي قدام بسرعه كده. في زول الفيسبوك ولا كلاب هاوس ولا يوتيوب هو عارف انه ليه سموه مروه اسم المخيم ده؟ اوكي، انا سأل نفسي السؤال ده، ودي بتلقوا واحده من التناقضات الكبيره جدا في جنوب السودان. انا سأل نفسي the question it caught my attention. انا قلت طيب يس ليه مثلا المخيم ده سموه بمروه هيلز توريس؟ وطوال اذا ذكرت انه قبل كم سنه لما كنا بنجي هنا في صوت الشعب انا عملنا حلقه هنا عن موضوع بتاع لان في جنوب السودان والاراضي تم التهجير بتاعتها عجروا للدول وكده. كويس انه اجمل حاجه انا وكده انا طبعت الكتاب. لما جيت امبارح فتشت الكتاب وانا لقيت الكتاب كان اصدره The Okolan Institutes. لو في زول بيتذكر جوك قبل كم سنه we talk about it here في واحد من الحلقات بتاعتنا. الكتاب اسمه لو في اي زول داير تقرا الكتاب ده اسمه Understanding because of the soul to AU. exactly بول ده كلام اللي كتبه بول هنا لشوف exactly. وده النقاط اللي بخلينا يعني let pay attention. even الناس بتاع إدارية بتاع بيبور هم لازم ينتبهوا لحاجة ده. الوطن زي ما كتب هسه بول هنا قال I think because it was sold to UAE. exactly. شكرا لك بول، شكرا لك جزيلا بول. شوف انا كنت رجال لكتاب، انا ليه رجل لكم اسم الكتاب. لو في زول ده رجل الكتاب موجود اونلاين، انا وقت داق الكويس انا طبعته عملت له بايندينج وكده and I keep the book with me because it's very important. لانه الكتاب ده الناس بتاعت اوكولان انستيتيوتس عملوا ريسيرش جنوب السودان كله، لو كل الباور في جنوب السودان كم مليون كده فتان الباور لكل المنظمات الدوليه ده 50 سنه ده 70 سنه ده 100 سنه موجود في الكتاب ده. لكن what is very important is understanding land investment deals in Africa. But this one is actually focused on South Sudan. الكتاب ده انت لو مشيت البيج if you went to page 33 لو في ناس هيلقوا كتاب بعدين انا ممكن برضو نعمل ريسيرش ونجيبه. لو في ريسيرشز ناس they are very interested they are interesting in معلومات وكده. لو انت مشيت page 33 في page 33 في حاجة مكتوب الأيان national wildlife. انتوا تذكروا الشغل بتاع ابن الأيان في الإمارات العربية المتحدة، وتذكروا الديل قبل كم سنة الوقع وزير المالية في سجن سباك بتاعت بترول بعبر لمدة كم سنة وكان وكده 40 ولا 30 سنة بعرف ب 12 بليار دولار ده نفس الفاميلي ده. لما تمشي البيج ده and I talk about الكلام ده قبل كم سنة اللي عطل بعبر. وده برضو دخلي المواطنين بتاعتنا في بيبور also جنوبين you guys pay attention لحاجات and you guys are not paying attention but one day you guys will be surprised انه هتلقوا انه بتاعتنا زاروا بعبر and you guys you don't know. الحاجة ده الوايلد لايف ده بارك ده في دابوما ده سموه الأيان national wildlife. طيب let's read the quotation. I'm reading a quotation. In July 2008 الأيان wildlife national wildlife a United Arab Emirates UAE company, the company بتاعتهم enter into a 30 years agreement with the GOS كويس. وتذكروا 2008 الجوز زي اسمه ده كان وكده the government of Southern Sudan مش كده the GOS دخلوا في ديل مع شركة بتاعت وايلد لايف في الإمارات العربية contract بتاع 30 سنة. Okay, let's continue. With the government of South Sudan mining Ministry of Wildlife to develop and manage a
1.68 million hectares tourism project in Buma National Park. مساحة شنو يا جماعة؟ المساحة شنو قدره شنو؟ 1.68 billion hectares tourism project in Buma National Park, Jungule State. Although the company rights are not exclusive, they plan to relocate a large number of people. Listen to this one. الجنوسايد بيعملوا لساوث سودان. They plan, الكمباني زارو they plan to relocate المواطنين زارو في اتجاه بتاع بوما هناك. مهم we talk about this secret لقدام. Project in Buma National Park State. Although the company are not exclusive, but they plan to relocate a large number of people, possibly as many as 15,000 from the project area. اللي هي 15,000 كده من المواطنين بتاع مرلي يتم ترحيلهم من المنطقة ده. الأيان began operation in 2009, and by August 2011 the company had constructed its project facilities, including the guest accommodation offices and the large airstrip near a village called Marwa. الغرية معناه المروة but منو يسمى المرلة حجرية لو يقعدة حجرية محتاجة تيجي توضلين لو فيها يزول تاني من أبناء مرلة برضو محتاج because really I'm very interested to know the meaning بتاعت المروة. لكن الغرية لأنه أصل ده near الغرية اسمها مروة. According to the official at the Republic of South Sudan Ministry of Wildlife, the company planned to begin receiving the guests in December 2011. The analysis of this investment is based on the terms of investment agreement, interviews with officials in the Republic Ministry, blah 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 blah. خلينا أجيب على كده. Now, اللي بيخلينا هنا مثلا في صوت الشعب ننتبه للحاجة ده شنو؟ اللي بيخلينا ننتبه للحاجة ده شكل agreement، لأنه يعني لما انت تقوم تدي المنطقة دي كلها كده تديه للشركة في الإمارات وتعمل كونتراكت لمدة 30 سنة و30 سنة هيبدأ 200 معناها 30 سنة بتبدأ مع بداية بتاع الافتتاح حصل قبل كم يوم مش كده لمدة 30 سنة، واحتمال ذاته الناس دي مشوا وأدوا قروش مع الشغل اللي حصل بين government of South Sudan والناس بتاعت الإمارات وزادوا كونتراكت بيكون سلموا لهم الأعطار لمدة 100 سنة. جنوبين أنا ما أقدر أجي في الموضوع ده كتير، أنا ما أقدر بعدين ناس يقول لي دور الشيخ ده is enemy of the progress والحاجة ده جاي لنا هنا برضو وكلام الكتير ده. But you guys جنوبين pay attention. والله أنا وصلت لقناعة هيجي يوم أنتوا ذاتكم جنوبين تلقوا نفسكم بعوكم برا. هاي تبتشوفوا ده يزار. أنا أصلا قلت لكم one day you guys will wake up. غرية كامل كده باو برا باو الإمارات ولا خواجات. أنت هتيجي تقول لي بعدين والله يدور الشيخ، لكن خليني أجيب على كده ونمشي للباقي نقطتين بس because of time. عملنا ساعتين و 15 minutes. النقطة اللي قبل الأخير ده نقطة بتاعت بيان بتاعت السفارة الأمريكية في جوبا. ده نمشي فوق السرعة. السفارة الأمريكية طلع بيان، وقبل البيان ده ذاته يعني even بريزيدنت ترامب قبل يوم بريزيدنت ترامب يوم 24 شهر 3 هو وقع على sign the continuation of the national emergency with respect to South Sudan. He signed it to continue, and also the emergency plan was signed by President Obama in 2014, but هو also وقع عليه وإنه emergency يستمر. To connection to that, السفارة الأمريكية في جوبا هم طلعوا بيان، وأنا قاعد أفتكر ده بيان المهم كويس. في البيان ده US position on election in South Sudan.
يعني انت لو قريت البيان ده انا عشان ما اقدر نقراه because of time، لكن لو انت قريت البيان وناس كثيرين يقولوا البيان، اول حاجه واشنطن شرطت قيام انتخابات في جنوب السودان بشروط معينه. كويس. وبدأ نتكلموا كلام الكثير ده، لكن في الرسالة مبطنة في البيان واضح جدا انه اذا كان نظام بتاع سلفاكير داير يقيم انتخابات في جنوب السودان، السفارة الامريكية او الحكومة الامريكية لا يرفض قيام انتخابات من حيث المبدأ. ده كده كلام بتاع البيان، انه من حيث المبدأ الادارة الامريكية لا يرفض قيام بتاع الانتخابات، لكن الانتخابات مرحبة بها في جنوب السودان، ولكن فقط أمريكان قالوا كلام بالواضح، فقط إذا كان الانتخابات السلمية وذات المصداقية. إذا كان الانتخابات سلمية وذات المصداقية. ده واحد. نمرة 2 البيان ذكر 3 نقاط مهم جدا. ده بس أنا داير نوريه للناس عشان بعد ذاك، لأنه ده بيساعدنا في التحليل وقرايه بتاعت المرحله المقبله جايه لوين. طيب مع البيان ده، خروج بتاعت البيان ده، هل انتوا الجنوبيين تتوقعوا انه الاداره الامريكيه، انه حكومه صور النظام بتاع سلفاكير التقييم انتخابات في ديسمبر 2026 ويركب راس ويتجاهلوا الشروط بتاعت الاداره الامريكيه؟ اليس اور نو انا بخلي لكم. لكن الخطاب بتاعت البيان بتاعت امريكا ربطت عدت 3 رسائل. سوري. They sent 3 messages to the government of South Sudan. المسج نمرة 1 العودة إلى الحوار. مسج نمبر 1 ده رسالة نمرة 1 في خطاب بتاع الإدارة الأمريكية، العودة إلى الحوار. نمرة 2 ضرورة استئناف الحوار بين أطراف اتفاق السلام المنشط لعام 2018، وده طوالي اعتراف ضمني من الإدارة الأمريكية بأن العملية السياسية الحالية متوقفة أو مشلولة تماما. ده شرط نمرة 2. نمرة 1 عودة للحوار. نمرة 3 ضرورة استئناف الحوار بين الأطراف بتاع اتفاقية عام 2018. نمرة 3 كشرط إفراج عن القادة السياسيين المعتقلين. كويس. والإشارة إلى اعتقال نائب الأول لرئيس الجمهورية دكتور رياق مشار. وده معناه حسب الخطاب بتاع الإدارة الأمريكية لا يمكن إجراء انتخابات حقيقية في ظل إخصاء سياسي. طيب السؤال البسيط ده نطرحه لكم وللناس للنقاش بعدين لو في ناس عندهم آراء. أمريكا طبعا وضعت الموقف بتاعها، وده برضه بوريك برضه زيارة بتاعت أويت لأمريكا برضه عندها نتائج إيجابية، لأنه أمريكا استطاعت يعني تخرج بموقف سياسي واضح، وده طبعا بوريك إنه ده السياسة الأمريكية اتجاه حكومة بتاعت جنوب السودان. معناه موقف بتاعت أمريكا تطابقت مع الموقف بتاعت نيجيريا الطالبة يوم داك في القمة في C5 بإطلاق عودة الحوار ومباشرة إطلاق صراع بتاع دكتور رياق مشار والمعتقلين السياسيين وعودة الحوار، إذا كان مع الآيو أو مع المعارضات الثانية. معناه position بتاعت the government of United States it is very clear لحكومة بتاعت سلفاكير. إني يا سلفاكير قدامك 1 أنت لو داير تقييم انتخابات ما عندنا مشكلة كأمريكا تقييم انتخابات، لكن انتخابات مشروطة إنه لازم يكون انتخابات نزيهة وزاد المصداقية. ده نمرة 1. نمرة 2 أنت لازم تعود للحوار. نمرة 3 أنت لازم تطلق صراع بتاع المعتقلين السياسيين وأطراف بتاع الاتفاقية بتاع 2018 يرجعوا للحوار، والحوار برضو مع المعارضات اللي كان في روم ولا كان مع توميني. ده الرسالة بتاعت الإدارة الأمريكية. طيب ده simple question للناس اللي انتوا قاعدين تشاهدوا، هل النظام بتاع سلفاكير هيلتزم بكلام بتاع أمريكا ده ولا يركب الراس وما يشتغل بالخطاب بتاع أمريكا؟ ده أنا نمشي له في الكلاب هاوس. آخر حاجة عشان الزمن،
طبعا there is a lot of internal contradiction within the government of Salva Kiir. قبل انتم شفتوا الوكالات بتاعت الانباء في فيسبوك كتبت انه نونو كومبا ما اعرف SPLM كوكس صاحبوا صيغه من نونو كومبا. معناه SPLM كوكس لما نسحبوا صيغه تقريبا ما الباقي من سلفا كير، والا يتم اغاله سلفا كير ويتم تعيين رئيس بتاع برلمان اخر. الاتهامات حسب المعلومات اللي لقيناه نازل اتهموا نونو كومبا انه هي فاسده. But let make a little bit of analysis للناس اللي انتم مشاهدين لهذا اللايف فيديو. انا ما اعرف، لكن انا لو سالتكم ناس اللي قاعدين تشاهدوا هذا اللايف فيديو، هل الخطوه الحاصل قبل ده فعلا ناس الكوكس بتاع ناس SPLM ديل الناس ديلهم جادين فعلا انه قاعدين يحاربوا الفساد، ولا نازل في حاجه is being cooked down we don't know. كأناليسيس بس انتوا في الملاحظه بتاعكم جنوبين الكلام الحاصل ده، هل فعلا نونو كومبا ده هي زول فاز ده عشان كده دايرين يشيلوا برا، ولا في حاجه تانية؟ نمرة 2، الاجتماع ده يعني ما كان اجتماع عادي، وده نقطه اللي دايرين نحلل الاجتماع بتاع الليله ده. الاجتماع بتاع الليله بتاع SPLM كوكس I think for the first time الاجتماع ده يحضر سلفا كير نفسه. President Kiir is actually attended the meeting بتاع الكوكس بتاع SPLM بتاع الليله ده. which is not that only ما الحاجه ده فقط الحصل في الاجتماع it is a humiliation لنونو كومبا. قالوا حتى شتموها شتايم ما كويسه جدا في الاجتماع بتاع الليله. في الاجتماع بتاع الليله معناه كاركتر اساسينيشن، مش كده؟ طيب خلينا نسال نفسنا اذا يعني كوكس بتاع SPLM ما حسوا بخطوره بتاعت انه في فساد في حكومه جنوب السودان، كل النظام بتاع سلفا كير ده الا بس الفساد ده كله لقوه الا في الشخصيه بتاع نونو كومبا؟ ده السؤال بس عندنا نطرحه للجنوبين ده النقاش كويس. برلمان هي يعني مؤسسه دستوريه، ولا يمكن يعني انا ما قادر افهم لانه الكتله بتاعت SPLM بيجيبوا الحقيقه ده من وين؟ لانه اغاله بتاعت نونو كومبا من البرلمان مفروض يكون ده قرار بتاع اعضاء بتاع البرلمان، مش ما قرار بتاع كتله بتاع SPLM. لانه نونو كومبا ما شيرمان ما ليد بتاع SPLM كوكس. يعني الناس SPLM ممكن يشيلوا برا اعضاء بتاع برلمان الكتله ده الشيرمان what they call it رئيس بتاع المجموعه بتاع الحركه داخل البرلمان كويس. ده الزول او زوله اللي ممكن يشيلوهم مثلا بقرار كده، يقعدوا تحت يساووا منهم ثقه ويدوا هم بعدك يكلموا الرئيس ورئيس البرلمان يعينوا الرئيس ثاني. لكن الرئيس بتاع البرلمان مفروض الاغاله بتاعتها يتم من داخل البرلمان وبتصويت بتاع الاعضاء بتاع البرلمان. anyhow طبعا انا بخلي الكلام ده لبعض الناس بعدين. جنوب السودان طبعا فيه غرايب وفيه عجائب كثيره جدا، لكن انا داير اقول شنو؟ الاغاله بتاعت نونو كومبا الليله ده من قبل الكتله بتاعت SPLM ده بوريك الصراع داخل SPLM itself. ده في اطار بتاعت المؤامرات الداخليه وصراع بتاعت النفوس وصراع بتاعت اعاده الترتيب. اجيب لكم من الاخر عشان ما نضيع وقت معكم وانتوا قعدتوا كتير. الحاصل ده يا جماعه اغاله بتاعت نونو كومبا لازم عشان يدوها السبقه بتاعت انه دايرين يشيلوا برا لازم يتهموها بفساد كويس، يتهموها بفساد. وانا قلت لكم قبل كده اسالوا نفسكم اللي بخلي سلفا كير يحضر الاجتماع بتاعت كوكس بتاع SPLM ما بتاع برلمان. كوكس بتاع SPLM ده مادة داخل البرلمان بتاع جنوب السودان بديهم حقيقة يقعدوا ويسعوا الصيغة من رئيس البرلمان دون وجود بتاع الاعضاء بتاع البرلمان كلهم. لكن لانه انا قلت قبل كده انه سلفا كير ده بيستخدم ناس زي كوندم،
سلفا ده بيجيبك وبيستخدمك زي كوندم، وبعد ما سلفاكير يستخدمك بيجدعك بيعمل لك هيوميليشن يا ديد لو استخدمك وجدعك كده. لا، بيجيبك وبيعمل لك إهانة واستفزاز، ولعد انت زار تندم على يوم اللي تقبل تكون في الحكومة، وبعدها يطردوك وسمعتك دمروا لك وخطوا لك تيرلواطة. وده الحصل لنونو كومبا جبال. لكن القاعد نسمع في جوبا شنو؟ هل الغالة بتاع نونو كومبا بيكوز نونو كومبا متورط في فساد؟ لا، لأنه إذا كان قضية بتاعت فساد سلفاكير حرامي نمبر 1، نمبر 2 وانيجا حرامي نمبر 2. نمبر 2 ده أدود سلفاكير هي حرامية نمبر 1 كويس. حرامي نمبر 1 كان بولميل، اتعاملوا ضد بولميل دخلوا سجن، جابوا أدود سلفاكير الآن أصبحت هي حرامية نمبر 1 في جنوب السودان. كل القروش تاع جنوب السودان قاعد يخش لأدود سلفاكير. إذا بقى في توهم بتاعت الفساد والتهم بتاعت محاكمة بتاعت مجرمين ولصوص وكارتيل في جنوب السودان، أنا متأكد لو برلمان كتلة بتاعت SPLM ديل، انتو ديل برلمان بتاع ترزية، انتو ديل وهم ديل، لو انتو ديل مخكم ده كان شغال فعلا وانتو ناس انتوكم أجندة وانتوكم موضوع، أنا متأكد أول تارجت بتاعكم ما المفروض يكون نونكم، المفروض يكون سلفاكير himself، لأنه سلفاكير رئيس and is doing nothing. لكن what is behind all this؟ المعلومة إنه لازم يشيلوا نونو كومبو برا، وعنيقة يمشي برلمان كالعادة، وعنيقة داير يمشي ودود برلمان، وأدود سلفاكير دايرين يبقوا يشيلوا في خانة بتاعت فايس بريزيدنت بتاعت SPLM. That is a reading. It is just political reading in addition to what I'm hearing from Juba. Don't take anything for granted. لكن الحاصل ده سلفاكير طبعا designing الاشو بتاع جنوب السودان، ودايرين يجيبوا أدود سلفاكير يخطوا من في كرسي طبق من الذهب ويبقوا رئيس بتاع جنوب السودان. الماشي يصل one of two، إما وانيجا حسب المعلومة سميت إنه وانيجا دايرين يشودوا برلمان مالتا نونو كومبا، and then ما أعرف في منو تاني كده احتمال كبير يتعين في محل بتاع مستشار الخاص ولا whatever، and then أدود سلفاكير بكون الكرسي قدامها هي تبقى the first يبقى فايس بريزيدنت بتاع بريزيدنت سلفاكير، وده بديه حقية بتاعت إنه مثلا ممكن بكل البساطة تقوم بالتوريث بتاعت والدة سلفاكير مياردت. People will agree I will disagree, but في جنوب السودان there is no politics. الشغال في جنوب السودان ما politics. So don't tell me you can say something today and it will be the same tomorrow. لا، جنوب السودان بلد بتاع تناقضات سياسية، وبلد بتاع contradiction، وبلد بتاع ركوب راس، وما في حقيقة فوق. So انتو تتوقعوا الأسوأ. لكن what I know so far إنه سلفاكير قاعد يلعب عن سلفا designing الحاجة دي، وفي النهاية داير يدي بيته السلطة، لأنه ما في reason اللي بيخلي سلفاكير يحضر الاجتماع بتاع كوكس، ولأنه هو زاد ما هو دو برلمان بتاع SPLM ويهينوا نونو كومبا يشوهوا لك السمعة بتاعتها. هي إهانة بتاع نونو كومبا بتاع الليلة ده رسالة واحدة. رسالة شنو؟ عشان يقفلوا بابا مع نونو كومبا، ما يقول بقى شوية ندير يكون قاعد مع الوانيقة ولا ندير يكون مستشار بتاع رئيس، يطلعوا إنه هي زول فاسدة ويشتموها ويدمروا شخصيتها. انتهت زي ما حصل قبل في كوكس بتاع SPLM. إذا ما في زول سنة في SPLM بس يكفيها كان قال ندير النافس. انت فهمت السياسة بتاع سلفاكير؟ بعدك أدود الفرصة بكون متاحة قدام أدود سلفاكير إنه ما في منافس تاني. ليه؟ لأنه خلاص نونو كومبا دمروها معناه، وكل دور إذا ما تم ساتنقلبوا. انتهت كده هسه خلاص، زولة فاسدة وقبل شتموه وكده خلاص انتهت. ناو انت بتفتح فرصة بتاعت إنه الناس التانيين دي لا يجوا أدود ما بكون قدامه في ناس منافسين تاني كتار، ولا في ناس قوين they can challenge أدود كده. ده طريقة بتاع سياسة بتاع سلفاكير، وده طريقة دايربه جنوب السودان. على العموم ربنا يكون في عون شعب جنوب السودان. والواقع ده طبعا كورة في ملعب بتاع سلفاكير وأسرة بتاعه، جنوبين قرروا إنه يكونوا متفرجين وخلوا المعارضة يكونوا قاعدين يتمموا يبطالوا بتغيير، والواقع زي ده هيستمر. واقع ده هيستمر. السلفة ده ما انت شايفينه ما قادر يمشي، هيكون قاعد زي ده.
والناس اللي حولنا ده بيتو ده ياو داير جنوب السودان. they're going to continue with حاجة ده. والكيلينج هيستمر. واي ادود اي حاجه مشروع ادود خدت فيه هنا داير شيل فيه قروش، لان اي محل فيه قروش ادود بمشي هناك. لو قتل الناس زي ما قتل الناس قبل في جبل جبل العراق، الايديا بتاع انه ده ناس وايو ده كلها بروباغندا ساكت. الناس اللي قتلوهم لقيتوا الناس دايرين الناس اللي قتلوا ده ادود سلفاكير وخالو امشوا الناس اللي قتلوا الناس اللي هناك. it got nothing to do with IO and it got nothing to do with national salvation. شكرا جزيلا. أنا نكون مستمرين. We'll give hope to the people of South Sudan. We'll continue explaining للجنوبين until الجنوبين يصلوا لقناعات إنه ما في خيار قدامنا. والخطاب القبلي والنخب القبلي ده اللي بقشوكم في جوبا يصلوا لقناعة إنه ما في خيار قدامنا، خيار واحد. Either we save South Sudan or South Sudan will disintegrate. ما في خيار غير كده. لأن هل ننقذ جنوب أو جنوب السودان سيفرتك. والخيار بتاع الفرتك بتاع الجنوب قاعد يكون موجود في السطح، لانه الجنوبيين السياسات بواقع انت شايفينه ده وصلوا لغناء ما قادرين يستعملوا بعضهم وكده. وصلنا للمرحله ده، جنوب وصلوا للستيج ده. اذا الخيار بتاع ديسنتجريشن فرتك بتاع جنوب السودان، وزي ما قال امباسر ايمان الجاوين كله قريت من ال 64 قرود ديل اركبوا شجراتكم، كله قريت اركب شجرتك ويلا بعدك ارفع علم بتاعك كويس. وده اتجاه الجنوب السودان هيمشي عليه. نمشي لقدام وان داي لخيار بتاع سفير امباسر ايمان الجاوين انه كله قريت، لان عندنا 64 قريت في الجنوب. 64 قريت يركبوا 64 شجره وبعدك في 60 داهيه تقتلوا بعضكم تعملوا شنو. ما it will not be under control بتاع anybody. لكن اللي انا بعرفه انه it is better انه هنا we save جنوب السودان عشان القرود ال 64 ما يركبوا في الشجرات بتاعتهم، ولانه جريت كل ما عمل بيلخبط الشغلانه. قرود ديل I think they are going to mess it up. اذا خيارنا واحد بس، جنوبين استفيقوا من النوم اللي انتوا قاعدين فوقه ده وخلونا ننقذ جنوب السودان. اخيرا مهمه بتاع التغيير ما مهمه بتاع المعارضه، عشان ما في زول يجي يقول لنا والله يا ادوار الشيخ زيك انت ده عيونك منطط عيونك ديل اللي انت قاعد تشاهد لايف فيديو ده وعيونك كبار. انا شايف واحد هناك عيونك الامر الكبار ديل، انت ذاتك المنطط عيونك ده مسؤوليه بتاع التغيير، ده مسؤوليه بتاعك انت ده. وانا قاعد اوجه اي زول قاعد يشاهد، كل زول قاعد يشاهد هذا اللايف فيديو من الناس المنططين عيونهم ديل. انت ديل والله هذينا منتظرين معارضه عشان نجيب التغيير. نونسن رابش. مسؤوليه بتاع التغيير ده مسؤوليه بتاعك انت ده وبتاعي انا وبتاع ديمانويل وبتاع باغان وبتاع توماس وبتاع ملون وبتاع نياغومو وبتاع مارتن وبتاع اباني وبتاع زولا وبتاع جماعة وبتاع اليزابيث. ده مسؤولية بتاعتنا كلنا كشعب بتاع جنوب السودان. لكن انتوا ديل جنوبين لانه انتوا منتظرين طعم المن من السماء زي ما ربنا نزل طعم المن في سيناء لبني اسرائيل. والله اننا منتظرين معارضة عشان يشيلوا سلفاكير برا. انتوا هتنتظروا لحد ما جيسس كرايست يجي، لانه معارضة من دونكم انتوا ما بيقوتوا وين. هو المعارضة للشعب. لكن اذا شعب متكيفين زي ما ذكر بيشوف ساندو قبل، انتوا ما عندكم مشكلة. you guys are happy with the government. انتوا لسه SPLM ده مطلع دينكم وبتجي تقولوا SPLM وياي. اقول بول يقول لكم والله ده انجاز. it is an achievement انه المنظمات اللي المستشفيات تقفل في جنوب السودان والجنوب يقولوا SPLM وياي. okay that means the people are happy. okay لوتس انتوا بتقولوا SPLM وياي للحرامية. اذا انتوا متوقعين من المعارضة شنو؟ لو الجنوبيين دايرين تغيير انتوا اتقرروا براكم انتوا دايرين تغيير. وانا كلام ده قاعد اقوله مرارا وتكرارا. مسؤولية التغيير في الجنوب، قرار بتاع التغيير في جنوب السودان هي قرار بتاع شعب جنوب السودان. تغيير الوضع ده قرار بتاع الشعب بتاع جنوب السودان. يوم الشعب جنوب السودان انتفض يقول كفاية وخلاص كفى وبلا انجلي خلاص تغيير بيجي في الجنوب. انتوا هتيجي تخدوا يدينكم في المعارضة لانه يدك ويدي انا قوة كويس. لكن لما تتفرج وانتوا منتظرين انه والله اننا منتظرين ناس ايمانويل الجاوين يجيبوا تغيير، انتوا هتنتظروا لحد ما ناس ايمانويل يجيبوا تغيير وتغيير هيجي 200 الله يعلم. اذن مسؤوليتك انت ده ومسؤوليه بتاعت ايمانويل هو غايد ولا توماس ولا باغان ولا ملوم
ولا ستيفن بوي. انت تعال خد يدنا معاهم ونمشي قدام ونغير السيستم. لكن انت لو قاعد تتفرج وانت تقول انت تعبت، خلاص التعب بتاعك ده انت اديت الجرين لايت للحراميه وللكارتيل وللنصوص وللقتله انه يستلموا بلد وعملوا انتوا دايرينه. وسلفاكير ما لاقي تعديد. عشان كده الاسره بتاعه they looting, they do whatever they want to do, they kill whoever they want to kill. You guys seeing حاجه ده في جنوب السودان. Nobody going to stop الحاجه ده. ولا في معارضه يجي يقول لكم ما في زول، انا بتحدى لو في زين بتاع معارضه قال لكم بقول لكم ده زول كذاب بيت ساكت. ما في زول هيقدر يديكم جرانتي بتاع كيلينج ده هيجي في جنوب السودان. ما في زول ولا سلفاكير بيكوز الميليشيات اللي قاعدين في جنوب السودان ما في الكنترول بتاع سلفاكير. انا بقول لكم الجرانتي للستابيليتي وستوب بتاع كيلينج في الجنوب ده جرانتي بتاع بناء بتاع الدوله بتاع مؤسسات. عندك جيش، عندك بوليس، عندك سجون، عندك ناين سكيورتي، وكل زول شغال شغله وما في زول بخش شغل بتاع زول تاني. والميليشيات وما اعرف يا جيوش الابيض دول كلهم جد يتم تجريدهم من السلاح ويكونوا معتنين، يكونوا تحت حمايه بتاع البوليس. واي زول بيكون شايل سلاح كجانجز انت بتكون ضد الدوله. الدوله بتعامل معك كمجرم انت. غير كده انتوا هتحلموا باستقرار وما في استقرار، والناس هتموت وما في زول يوقف الموت. واننا نستمر لحد الشعب بتاع جنوب السودان يرفض الواقع ده الخيار الوحيد اللي قدامنا. شكرا لكم، ربنا يحفظكم في كل محل انتوا قاعدين فوقه، وخلينا نستمر. let give hope. لكن انتوا لو دايرين تغيير، التغيير عنده ثمن. التغيير عنده ثمن. من دون تغيير هسه انتوا قاعد تموتوا. قبل اسبوع، قبل شهر مات لنا 205 في ابيمنا. امبارح ولا اول امبارح مات لنا 87 في كوبو ولا يوت مات لنا 50. وبين كل فتره بموت لنا كميه من الناس. اذن جنوبين موده ويا داي. في وراب قبل اسبوع الفات براو ناس ديل شباب تاع بقر ديل تاع الرسل ديل they kill themselves قريب ل 80 نفر. موت بالنسبه لهم طبعا it is normal. This kind of situation going to continue. وكير ما عندي لكم اي حاجه، لانه قال لكم يوم داك مشكله الجنوبيين راسهم قوي. قال لكم يوم داك قال اسمع دور جاي الجنوبيين انتوا لو شاكلتوا انا ما عندي لكم اي حاجه. تقتلوا بعضكم كده لما تطردوك بتيجي جاري جوبا كاميرا. ده رئيس بلد، رئيس بلد لسه قاعد يميز قال مره الراجل كويس، تفكير تناسلي. هتيجي جاري جوبا كاميرا وبعدها نقدم لك حمايه. غير كده protect yourself. ده كلام بتاع رئيس الدوله. ما انه الدوله شغال بنظام بتاع الغابه، مش كده؟ وبعدها الناس يجي يقولوا والله قتلونا ودايرين سكيورتي. منو بديك سكيورتي؟ انتوا لو دايرين سكيورتي ادعموا المعارضات ديل. ادعموا المعارضات ديل. خلي let them push for change. وخلينا نمشي الانتخابات وانتوا كجنوبيين تنتخبوا الرئيس بتاعكم. انتوا رئيس وبرلمان اللي بتقدر تحاسبوا تنتخبوا، مش زول اللي قاعد في راسكم ده بالرجاله ده، لانه عندهم تيانغانيور وتكوباني وتويك وزفت وكلام الفاضي بتاع الميليشيات دي. ده زول اللي قاعد في ظهركم. اوكي؟ الزول اللي قاعد ببندقيه، قاعد بكلاشيكوف. سلفاكير ما قاعد باخوه واخوه. اذا انت هتجيب رئيس من نجيب واي زول ما مشكله، ما تنتخب واحد من ليدرز البرا هسه. جنوب السودان مليان بغيارات. جيبوا ليدر خليه يبقى رئيس، انتخبوا خليه يجي في انتخابات. شوفوا زول برنامجه ممكن عنده برنامج لجنوب السودان، جيبوا رئيس تاع جنوب السودان. وانتخبوا برلمان اللي قاعد يمثلكم، عشان لما الرئيس يلف ويدور برلمان ده يشيله برا. غير كده we are going to continue suffering. انا اكون معكم واضح كده من الاخره، عشان ما في زول يقول ناس دورا يقولوا كده. لا كذب ساكت. killing them is not going to stop في جنوب السودان. while النظام بتاع سلفاكير قاعد killing going to continue. لانه ما في حكومه، عباره عن ميليشيات وكارتيل وكشمبيوت وكلام الكثير. اذا لو انتوا دايرين بلد اللي هنا حاربنا من اجله، let us come together and support the opposition. لو انتوا ما دايرين you guys don't want to support opposition، كورينكم واحد مع المعارضه، كورينكم واحد مع سلفاكير، you guys accept the reality بتاع الواقع بتاعتنا كده، and that situation going to continue like that, and there is no worse until
تغيير يجي. السلام عليكم. أي زول عندك رأي عندك تعليق تعالينا في كلاب هاوس في Voice of the People Forum and I will hear you. God bless you all. السلام عليكم. نلتقي أسبوع إن شاء الله. مع السلامة.